الإمام رحمه الله تعالى باب ما جاء في فضل الشهداء عند الله. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا لهيئة عن عطاء بن دينار عن أبي يزيد الخولاني أنه سمع فقرة بن عبيد يقول سمعت عمر بن الخطاب يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الشهداء وقعوا المؤمن جيد الإيمان لا كان العدو فصدق الله حتى قتل فذاك الذي يرفع الناس إليه يعينه من قيامته هكذا ورفع رأسه حتى وقعت قال سورته فما أدري قال سورة عمر أراد أن قال سورة النبي صلى الله عليه وسلم رجل مؤمن جيد الإيمان لا كان العدو فكأنما ضرب جلده بشوك طرح من الجبن أتاه سهم قرب فقتله فهو في الدرجة الثانية رجل مؤمن خلط عملا صالحا وآخر سيئا لقيا العدو فصدق الله حتى قتل فذاك الدرجة الرابعة. قال هذا حديث حسن غريب لا نعرفه الا من حديث عطاء بن دينار. سمعت محمدا يقول قد روى سعيد بن أيوب هذا الحديث عن عطاء بن دينار عن أشياخ من خولان ولم يذكر فيه عن أبي يزيد وقال عطاء بن دينار ليس به بأس. باب ما جاء في غزو البحر. قال حدثنا اسحاق بن موسى الانصاري قال حدثنا معلوم قال حدثنا مالك عن اسحاق بن عبد الله بن ابي طلحه عن انس بن مالك انه سمعه يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل على ام حرام بنت ملحان فتطعمه وكانت ام حرام تحت عباده بن الصامت فدخل عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم في يوما فاطعمته وحبسته تفلي راسه فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم استيقظ وهو يضحك. قالت فقلت ما يضحكك يا رسول الله؟ قال ناس من أمتي عرضوا علي غزاة في سبيل الله يركبون ثبج هذا البحر ملوك على الأسرة أو قال مثل الملوك على الأسرة. قلت يا رسول الله ادعو الله أن يجعلني منهم فدعا لها ثم وضع رأسه فنام ثم استيقظ وهو يضحك فقلت له ما يضحكك يا رسول الله؟ قال ناس من أمتي عرضوا علي غزاة في سبيل الله نحو ما قال في الأول. قالت فقلت يا رسول الله ادعو الله أن يجعلني منهم. قال أنت من الأولين. فركبت أم حرام البحر في زمن معاوية بن أبي سفيان فصرعت عن دابتها قال حين خرجت من البحر فهلكت. قال هذا حديث حسن صحيح. أم حرام بنت ملحان هي أخت أم سليم وهي خالة أنس بن مالك. قال باب ما جاء من يقاتل رياء وللدنيا. قال حدثنا هناد قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن شقيق عن أبي موسى أنه قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الرجل يقاتل شجاعة ويقاتل حمية ويقاتل رياء فأي ذلك في سبيل الله؟ قال من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. في الباب عن عمر. قال هذا حديث حسن صحيح. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي عن يحيى بن سعيد عن محمد بن ابراهيم عن علقمة بن وقاص الليثي عن عمر بن الخطاب انه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انما الاعمال بالنية وانما لامرئ ما نوى فمن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله ومن كانت هجرته الى دنيا يصيبها وامرأة يتزوجها فهجرته الى ما هاجر اليه. قال هذا حديث حسن صحيح. وقد روى مالك بن انس وسفيان الثوري وغير واحد من الائمة هذا عن يحيى بن سعيد ولا نعرفه الا من حديث يحيى بن سعيد. قال عبد الرحمن المهدي ينبغي ان يوضع هذا الحديث في كل باب في الغدو والرواح في سبيل الله. قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا اسماعيل بن جعفر عن حميد عن انس ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لغدوة في سبيل الله او روحة خير من الدنيا وما فيها ولقاب قوس احدكم في موضع يده في الجنة خير من الدنيا وما فيها ولو ان امرأة من نساء اهل الجنة طلعت الى الارض لاضاءت ما بينهما ولملأت ما بينهما ريحا ولا نصيف على راسها خير من الدنيا وما فيها. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا العطاف بن خالد المخزومي عن ابي حازم عن سهل بن سعد الساعدي انه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم غدوة في سبيل الله خير من الدنيا وما فيها وموضع صوت أحدكم أو صوت في الجنة خير من الدنيا وما فيها. وفي الباب عن أبي هريرة وابن عباس وأبي أيوب وأنس قال هذا حديث حسن صحيح. قال حدثنا أبو سعيد الأشج قال حدثنا أبو خالد الأحمر عن ابن عجلان عن أبي حازم عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم والحجاج عن الحكم عن مقسم عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال غدوة في سبيل الله وروحة خير من الدنيا وما فيها. قال هذا حديث حسن غريب. وأبو حازم الذي روى عن سهل بن سعد هو أبو حازم الزاهد وهو مدني واسمه سلمة ابن دينار. وأبو حازم الذي روى عن أبي هريرة هو أبو حازم الأشجعي الكوفي اسمه سلمان وهو مولى عزة الأشجعية. قال حدثنا عبيد بن أسباط بن محمد قال حدثنا أبي عن هشام بن سعيد عن سعيد بن أبي هلال عن ابن أبي ذباب عن أبي هريرة أنه قال مر رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم بشعب فيه عيينة من ماء عذبة فأعجبته لطيبها فقال لو اعتزلت الناس فأقمت في هذا الشعب ولن أفعل حتى أستأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم. فذكر ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لا تفعل فإن مقام أحدكم في سبيل الله أفضل من صلاة في بيته 70 عاما. ألا تحبون أن يغفر الله لكم ويدخلكم الجنة؟ أغزوا في سبيل الله من قاتل في سبيل الله فهو قناقة وجبت له الجنة. قال هذا حديث حسن. باب ما جاء في باب ما جاء أي الناس خير. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ابن لاهيعة عن بكير بن الأشج عن عطاء بن يسار عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ألا أخبركم بخير الناس رجل ممسك بعنان فرسه بسبيل الله. ألا أخبركم بالذي يتلوه رجل معتزل في غنيمة له يؤدي حق الله فيها. ألا أخبركم بشر الناس رجل يسأل بالله ولا يعطي به. قال هذا حديث حسن غريب.
من هذا الوجه. ويروى من هذا الحديث من غير وجه عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: باب ما جاء في من سأل الشهادة. قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا روح بن عبادة قال حدثنا ابن جريج عن سليمان بن موسى عن مالك بن يخامر السكسكي عن معاذ بن جبل رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من سأل الله القتل في سبيله صادقا من قلبه أعطاه الله أجر الشهيد. قال: هذا حديث حسن صحيح. قال حدثنا محمد بن سهل بن عسكري البغدادي قال حدثنا القاسم بن كثير المصري قال حدثنا عبد الرحمن بن شريح أنه سمع سهل ابن أبي أمامة بن سهل بن حنيف يحدث عن أبيه عن جدي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من سأل الله شهادة من قلبه صادقا بلغه الله منازل الشهداء وإن مات على فراشه. قال: هذا حديث حسن غريب من حديث سهل بن حنيف لا نعرفه إلا من حديث عبد الرحمن بن شريح وقد رواه عبد الله بن صالح عن عبد الرحمن بن شريح. وعبد الرحمن بن شريح يكنى أبا شريح وهو اسكندراني. وفي الباب عن معاذ بن جبل باب ما جاء في المجاهد والمكاتب والناكح وعون الله إياهم. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن ابن عجلان عن سعيد المقبوري عن ابي هريره انه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة حق على الله يعونهم المجاهد في سبيل الله والمكاتب الذي يريد الاداء والناكح الذي يريد العفاف. قال هذا حديث حسن. قال حدثنا احمد بن منيع قال حدثنا روح بن عباده قال حدثنا ابن جريج عن سليمان بن موسى عن مالك بن يخامر عن معاذ بن جبل عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال: من قاتل في سبيل الله من رجل مسلم فواك ناقة وجبت له الجنة ومن جرح جرحا في سبيل الله او نكب نكبة فانها تجيء يوم القيامة كغزار ما كانت لونها الزعفران وريحها كالمسك. هذا حديث صحيح. قال: باب ما جاء في فضل من يكلم في سبيل الله. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن زهير بن ابي صالح عن ابيه عن ابي هريرة انه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يكلم احد في سبيل الله والله اعلم بمن يكلم في سبيله إلا جاء يوم القيامة اللون لون الدم والريح ريح المسك. قال: هذا حديث حسن صحيح وقد روي من غير وجه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. باب أي الأعمال أفضل. قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا عبدة عن محمد بن عمرو أنه قال حدثنا أبو سلمة عن أبي هريرة أنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الأعمال أفضل؟ أو قال: أي الأعمال خير؟ قال: إيمان بالله ورسوله. قيل: ثم أي؟ قال: أي شيء؟ قال: الجهاد سلام العمل. قيل: ثم أي شيء يا رسول الله؟ قال: ثم حج مبرور. هذا حديث حسن صحيح وقد روي من غير وجه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. باب قال حدثنا قتيبة قال حدثنا جعفر بن سليمان الضبعي عن ابي عمران الجوني عن ابي بكر بن ابي موسى بالاشعري قال: سمعت ابي بحضره العدو يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ان ابواب الجنه تحت ظلال السيوف. فقال رجل من القوم رث الهيئه: انت سمعت هذا من رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكره؟ قال: نعم. قال: فرجع الى اصحابه قال: اقرا عليكم السلام وكسر جفن سيفه فضرب به حتى قتل. قال: هذا حديث حسن غريب لا نعرفه الا من حديث جعفر بن سليمان. وابو عمران الجوني اسمه عبد الملك بن حبيب وابو بكر بن ابي موسى. قال احمد بن حنبل هو اسمه. باب ما جاء اي الناس افضل. قال حدثنا ابو عمار قال حدثنا الوليد بن مسلم عن الاوزاعي قال حدثني الزهري عن عطاء بن يزيد الليثي عن ابي سعيد الخدري انه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: اي الناس افضل؟ قال: رجل يجاهد في سبيل الله. قالوا: ثم من؟ قال: ثم مؤمن بشعب من الشعاب يتقي ربه ويدعو الناس من شره. هذا حديث حسن صحيح. باب قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال اخبرنا نعيم بن حماد قال حدثنا بقية بن الوليد عن بحير بن سعد عن خالد بن معدان عن المقدام بن معدي كرب أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: للشهيد عند الله 6 خصال: يغفر له في أول دفعة ويرى مقعده من الجنة ويجار من عذاب القبر ويأمن من الفزع الأكبر ويوضع على رأسه تاج الوقار الياقوتة منها خير من الدنيا وما فيها ويزوج 72 زوجة من الحور العين ويشفع ب70 من أقاربه. قال: هذا حديث حسن صحيح غريب. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن قتادة أنه قال حدثنا أنس بن مالك أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أحد من أهل الجنة يسره أن يرجع إلى الدنيا غير الشهيد، فإنه يحب أن يرجع إلى الدنيا يقول: حتى أقتل 10 مرات في سبيل الله مما يرى مما أعطاه الله من الكرامة. هذا حديث حسن صحيح. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم فذكر نحوه بمعناه. قال حدثنا أبو بكر بن أبي النضر قال حدثني أبو النضر قال حدثنا عبد الرحمن بن عبد الله بن دينار عن أبي حازم عن سالم بن سعد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: رباط يوم في سبيل الله خير من الدنيا وما عليها، والروح على العبد في سبيل الله والغدوة خير من الدنيا وما عليها، وموضع صوت أحدكم الجنة خير من الدنيا وما عليها. قال: هذا حديث حسن حديث صحيح. قال حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة قال حدثنا محمد بن المنكدر قال: مر سلمان الفارسي بشرحبيل ابن السمط وهو في مرابط له وقد شق عليه وعلى أصحابه فقال: ألا أحدثك يا ابن السمط بحديث سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: بلى. قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: رباط بيوم في سبيل الله أفضل، وربما قال: خير من صيام شهر وقيامه، ومن مات فيه وقي فتنة القبر ونمى له عمله إلى يوم القيامة. هذا حديث حسن. قال حدثنا علي بن حجر قال أبو أخبرنا الوليد بن مسلم عن إسماعيل بن رافع عن سمي عن أبي صالح عن أبي هريرة أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقي الله بغير أثر من جهاد لقي الله فيه ثلمة.
قال هذا حديث غريب من حديث الوليد بن مسلم عن إسماعيل بن رافع، وإسماعيل بن رافع قد ضعفه بعض أهل العلم أهل الحديث. وسمعت محمدا يقول هو ثقة مقارب الحديث، وقد روي هذا الحديث من غير هذا الوجه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. حديث سلمان إسناده ليس بمتصل. محمد بن المنكدر لم يدرك سلمان الفارسي. وقد روي هذا الحديث عن أيوب بن موسى عن مكحول عن شرحبيل بن السمطي عن سلمان عن النبي صلى الله عليه وسلم فذكره بنحوه أو فذكر نحوه. قال حدثنا الحسن بن علي الخلال قال حدثنا هشام بن عبد الملك قال حدثنا الليث بن سعد قال حدثني أبو عقيل زهرة بن معبد عن أبي صالح مولى عثمان بن عفان أنه قال سمعت عثمان وهو على المنبر يقول إني كتمتكم حديثا سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم كراهية تفرقكم عني، ثم بدا لي أن أحدثكموه ليختار امرئ لنفسه ما بدا له. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول رباط يوم في سبيل الله خير من 1000 يوم فيما سواه من المنازل. قال هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه. قال محمد بن أبو صالح مولى عثمان اسمه بركان قال حدثنا محمد بن بشار وأحمد بن نصر النيسابوري وغير واحد قالوا حدثنا صفوان بن عيسى قال حدثنا محمد بن عجلان عن القعقاع بن حكيم عن النبي صالح عن أبي هريرة أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يجد الشهيد من مس القتل إلا كما يجد أحدكم من مس القرصة. قال هذا حديث حسن صحيح غريب صحيح. قال حدثنا زياد بن أيوب قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا الوليد بن جبيل عن القاسم عن أبي عبد الرحمن عن أبي أمامة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال ليس شيء أحب إلى الله من قطرتين وأثرين قطرة دموع من خشية الله وقطرة دم تهراق في سبيل الله، وأما الأثران فأثر في سبيل الله وأثر في فريضة من فرائض الله. هذا حديث حسن غريب. بسم الله الرحمن الرحيم. أبواب الجهاد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب ما جاء في أهل العذر في القعود. قال حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا المعتمر بن سليمان عن أبي إسحاق عن البراء بن عازب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ائتوني بالكتف وأبو اللوح فكتب لا يستوي القاعدون من المؤمنين وعمرو بن أم مكتوم خلف ظهري فقال هل لي رخصة فنزلت غير أولي الضرر. وفي الباب عن ابن عباس وجابر وزيد بن ثابت. هذا حديث حسن صحيح غريب من حديث سليمان التيمي عن أبي إسحاق وقد روى شعبة والثوري عن أبي إسحاق هذا الحديث. باب ما جاء في من خرج من الغزو وترك أبوابه. قال حدثنا محمد بن مشان قال حدثنا يحيى بن سعيد عن سفيان بن شعبة عن حبيب بن أبي ثابت عن أبي العباس عن عبد الله بن عمرو أنه قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يستأذنه في الجهاد قال ألك والدان؟ قال نعم. قال ففيهما فجاهد. وفي الباب عن ابن عباس هذا حديث حسن صحيح. وابو العباس هو الشاعر الأعمال المكي واسمه السائب بن فروخ. باب ما جاء في الرجل يبعث سرية وحده. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا حجاج بن محمد قال ابن جريج في قوله اطيعوا الله واطيعوا الرسول واولي الامر منكم. قال عبد الله بن حذافه بن قيس بن عدي السهمي بعثه رسول الله صلى الله عليه وسلم على سريه اخبرنيه يعلى بن مسلم عن سعيد بن جبير عن ابن عباس. هذا حديث حسن صحيح غريب لا نعرفه الا من حديث ابن جريج. باب ما جاء في كراهيه ان يسافر الرجل وحده. قال حدثنا احمد بن عبده الضبي البصري قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عاصم بن محمد عن النبي عن ابن عمر ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لو ان الناس يعلمون ما اعلم من الوحده ما سار راكب بليل يعني وحده. قال حدثنا اسحاق بن موسى الانصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن عبد الرحمن بن حرملة عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جدي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الراكب شيطان والراكبان شيطانان والثلاثة ركب. قال حدثنا ابن عمر عن حديث ابن عمر حديث حسن وصحيح لا نعرفه إلا من هذا الوجه من حديث عاصم وابن محمد بن زيد بن عبد الله بن عمر وحديث عبد الله بن عمرو أحسن. قال باب ما جاء في الرخصة بالكذب والخديعة في الحرب. قال حدثنا أحمد بن منيع ونصر بن علي قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار أنه سمع جابر بن عبد الله يقول وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحرب خدعة. وفي الباب عن علي وزيد بن ثابت مع عائشة وابن عباس أبي هريرة وأسماء بنت يزيد بن السكن وكعب بن مالك وأنس بن مالك. قال هذا حديث حسن صحيح. باب ما جاء في غزوات النبي صلى الله عليه وسلم وكم غزا. وقد جاءت مثلثة خدعة وخدعة وخدعة. نعم. قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا وهب بن جرير وابو داود قال حدثنا شعبة عن ابي اسحاق انه قال كنت الى جبل زيد بن ارقم فقيل له كم غزا النبي صلى الله عليه وسلم من غزوه؟ قال 19 فقلت كم غزوت انت معه؟ قال 17 قلت وايتهن كان اول؟ قال ذات العشيراء او العسيراء. بهذا حديث حسن صحيح. باب ما جاء في الصف والتعبئة عند القتال. قال حدثنا محمد بن حميد الرازي قال حدثنا سلمة بن الفضل عن محمد بن اسحاق عن عكرمة عن ابن عباس عن عبد الرحمن بن عوف انه قال عبأنا رسول الله النبي صلى الله عليه وسلم ببدر ليلا. وفي الباب عن ابي ايوب. قال هذا حديث غريب لا نعرفه الا من هذا الوجه. وسألت محمد بن اسماعيل عن هذا الحديث فلم يعرفه. وقال محمد بن اسحاق سمع من عكرمة وحين رأيته عن كان حسن الرأي في محمد بن حميد الرازي ثم ضعفه بعد. باب ما جاء في الدعاء عند القتال. قال حدثنا احمد بن منيع قال حدثنا يزيد بن هارون قال اخبرنا اسماعيل بن ابي خالد عن ابن ابي اوفى انه قال سمعته يقول يعني النبي صلى الله عليه وسلم يدعو على الحزاب فقال اللهم منزل الكتاب سريع الحساب هزم الاحزاب اللهم اهزمهم وزلزلهم. في الباب عن ابن مسعود قال هذا حديث حسن صحيح. باب ما جاء في الالويه.
قال حدثنا ابو كريب ومحمد بن عمر بن الوليد الكندي ومحمد بن رافع قالوا حدثنا يحيى بن ادم عن شريك عن عمار هو الدهني عن ابي الزبير عن جابر ان النبي صلى الله عليه وسلم دخل مكه ولواءه ابيض. قال هذا حديث غريب لا نعرفه الا من حديث يحيى بن ادم عن شريك وسالت محمد عن هذا الحديث فلم يعرفه الا من حديث يحيى بن ادم عن شريك وقال حدثنا غير واحد عن شريك عن عمار عن ابي الزبير عن جابر ان النبي صلى الله عليه وسلم دخل مكه وعليه عمامه سوداء. قال محمد والحديث هو هذا. والدهن بط من بجيله. وعمار الدهني هو عمار بن معاوية الدهني ويكنى أبا معاوية وهو كوفي ثقة عند أهل الحديث باب في الروايات. قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا يحيى بن زكريا بن أبي زائدة ابن أبي زائدة قال حدثنا أبو يعقوب الثقفي قال حدثنا يونس بن عبيد مولى محمد بن القاسم قال بعثني محمد بن القاسم إلى البراء بن عازب أسأله عن رواية رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال كانت سوداء مربعة من نمرة. وفي الباب عن علي من والحارث بن حسان وابن عباس. قال هذا حديث حسن غريب لا نعرفه إلا من حديث ابن أبي زائدة وأبو يعقوب الثقفي اسمه إسحاق بن إبراهيم وروى عنه أيضا عبيد الله بن موسى. قال حدثنا محمد بن رافع قال حدثنا يحيى بن إسحاق قال هو السالحاني قال حدثنا يزيد بن حيان قال سمعت أبا مجلس لاحق بن حميد يحدث عن ابن عباس أنه قال كانت راية النبي صلى الله عليه وسلم سوداء ولواءه أبيض. قال هذا حديث غريب من هذا الوجه من حديث ابن عباس باب ما جاء في الشعار. قال حدثنا محمد بن غيلان قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان عن النبي اسحاق عن المهلب بن ابي صفرة عن من سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول ان بيتكم العدو فقولوا حاميم لا ينصرون. وفي الباب عن سلمة بن الاكوع وهكذا روى بعضهم عن النبي اسحاق مثل روايه الثوري وروي عنه عن المهلب بن ابي صفرة عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسلا. باب ما جاء في صفه سيف النبي صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا محمد بن شجاع البغدادي قال حدثنا ابو عبيده الحداد عن عثمان بن سعد عن ابن سيرين انه قال صنعت سيفي على سيف ساموره وزعم سمره انه صنع سيفه على سيف رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان حنفيا. قال هذا حديث غريب لا نعرفه الا من هذا الوجه. وقد تكلم يحيى بن سعيد القطان عثمان بن سعد الكاتب وضعفه من قبل حفظه. باب ما جاء في الفطر عند القتال. قال حدثنا احمد بن محمد بن موسى قال اخبرنا عبد الله بن مبارك قال اخبرنا سعيد بن عبد العزيز عن عطيه بن قيس عن قزعه عن ابي سعيد الخدري انه قال لما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم عام الفتح مر الظهران فاذننا باللقاء العدو فامرنا بالفطر فافطرنا جميعا منه. قال هذا حديث حسن صحيح. وفي الباب عن ابن عمر باب ما جاء في الخروج عند الفزع. قال حدثنا محمد بن غيلان قال حدثنا ابو داود الطيالسي قال بأنا شعبة عن قتادة انه قال حدثنا انس بن مالك انه قال ركب النبي صلى الله عليه وسلم فرسا لابي طلحه يقال له مندوب فقال لا ما كان من فزع وان وجدناه لبحرا. وفي الباب عن عمرو بن العاص قال هذا حديث حسن صحيح. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر وابن ابي عدي وابو داود قال حدثنا شعبة عن قتادة عن انس بن مالك انه قال كان فزع بالمدينه فاستعار رسول الله صلى الله عليه وسلم فرسا لنا يقال له مندوب فقال ما راينا من فزع وان وجدناه لبحرا. قال هذا حديث حسن صحيح. باب ما جاء في الثبات عند القتال. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا سفيان قال حدثنا ابو اسحاق عن البراء بن عازب انه قال له رجل افررتم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم يا ابا عماره؟ قال لا والله ما ولى رسول الله صلى الله عليه وسلم ولكن ولى سرعان الناس تلقتهم هوازن بالنبل ورسول الله صلى الله عليه وسلم على بغلته وابو سفيان بن الحارث بن عبد المطلب آخذ بلجامها ورسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أنا النبي لا كذب أنا ابن عبد المطلب. وفي الباب عن علي وابن عمر قال هذا حديث حسن صحيح. قال حدثنا محمد بن عمر بن علي المقدمي قال حدثنا أبي عن سفيان بن حسين عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر أنه قال لقد رأيتنا يوم حنين وإن الفئتين لموليتين وما مع رسول الله صلى الله عليه وسلم 100 رجل. قال هذا حديث حسن صحيح غريب من حديث عبيد الله لا نعرفه إلا من هذا الوجه. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا أحمد بن زيد عن ثابت عن أنس أنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم أحسن الناس وأجود الناس وأشجع الناس ولقد فزع أهل المدينة ليلة سمعوا صوتا. قال فتلقاهم النبي صلى الله عليه وسلم على فرس لأبي طلحة عري وهو متقلد سيفه فقال لم تراعوا ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وجدته بحرا يعني الفرس. هذا حديث صحيح. باب ما جاء في السيوف وحلياتها. قال حدثنا محمود بن صدران أبو جعفر البصري قال حدثنا طالب بن حجير عن هود وهو ابن عبد الله بن سعد عن جده مزيدة أنه قال دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الفتح وعلى سيفه ذهب وفضة. قال طالب فسألته عن الفضة فقال كانت قبيعة السيف ضده. وفي الباب عن أنس قال هذا حديث غريب وجد هود اسمه مزيدة العصاري. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا وهب بن جرير انه قال حدثنا ابي عن قتادة عن انس انه قال كانت قبيعة سيف رسول الله صلى الله عليه وسلم من فضة. قال هذا حديث حسن غريب. وهكذا روي عن همام عن قتادة عن انس وقد روى بعضهم عن قتادة عن سعيد بن ابي الحسن انه قال كانت قبيعة السيف رسول الله صلى الله عليه وسلم من فضة. باب ما جاء في الدرع. قال حدثنا ابو سعيد الاشج قال حدثنا يونس بن بكير عن محمد بن اسحاق عن يحيى بن عباد عن ابن عبد الله بن الزبير عن ابي عن جدي عبد الله بن الزبير عن الزبير بن العوام
أنه قال كان النبي على النبي صلى الله عليه وسلم درعان يوم أحد فنهض إلى الصخرة فلم يستطع فأقعد طلحة تحته فصعد النبي صلى الله عليه وسلم حتى استوى على الصخرة فقال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول أوجب طلحة. وفي الباب عن صفوان بن أمية والسائب بن يزيد قال هذا حديث حسن غريب لا نعرفه إلا من حديث محمد بن إسحاق. باب ما جاء في المغفر. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا مالك بن أنس عن ابن شهاب عن أنس بن مالك أنه قال دخل على النبي صلى الله عليه وسلم عام الفتح وعلى رأسه المغفر فقيل له ابن خطر متعلق بأستار الكعبة قال اقتلوه. قال هذا حديث حسن صحيح لا نعرف كبير أحد رواه عن غير مالك عن الزهري. باب ما جاء في فضل الخيل. قال حدثنا هناد قال حدثنا عبثر بن القاسم عن حسين عن الشعبي عن عروة البارقي أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الخير معقود في نواصي الخيل إلى يوم القيامة الأجر والمغنم. وفي الباب عن ابن عمر وأبي سعيد وجرير وأبي هريرة وأسماء بنت يزيد والمغيرة بن شعبة وجابر قال هذا حديث حسن صحيح. وعروة هو ابن أبي الجعد البارقي ويقال عروة بن الجعد. قال أحمد بن حنبل وفقه هذا الحديث أن الجهاد مع كل إمام إلى يوم القيامة باب ما يستحب من الخيل. قال حدثنا عبد الله بن الصبيح الهاشمي البصري قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا شيبان قال هو ابن عبد الرحمن قال حدثنا عيسى بن علي بن عبد الله عن أبيه عن ابن عباس أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يمن الخير بالشكر. قال هذا حديث حسن غريب لا نعرفه إلا من هذا الوجه من حديث شيبان. قال حدثنا أحمد بن محمد قال أخبرنا عبد الله بن المبارك قال أخبرنا ابن لهيعة عن يزيد بن أبي حبيب عن علي بن رباح عن أبي قتادة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال خير الخيل الأدهم الأقرح الأرثم ثم الأقرح المحجل طلق اليمين فإن لم يكن أدهم فكميت على هذه الشياه. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا أبي عن يحيى بن أيوب عن يزيد بن أبي حبيب فذكر نحوه بمعنى قال هذا حديث حسن غريب صحيح. باب ما يكره من الخيل. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا سفيان قال حدثنا سلم بن عبد الرحمن عن ابي زرعه بن عمرو بن جرير عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم انه كره الشكال في الخيل. قال هذا حديث حسن صحيح وقد رواه شعبة عن عبد الله بن يزيد الخثعمي عن ابي زرعه عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم فذكر نحوه. قال وابو زرعه بن عمرو بن جرير اسمه هرم قال حدثنا محمد بن حميد الرازي قال حدثنا جرير عن عمارة بن القعقاع انه قال لي ابراهيم النخعي اذا حدثتني فحدثني عن ابي زرعه فانه حدثني مره بحديث ثم سالته بعد ذلك بسنين فما اخرم منه حرفا. باب ما جاء في الرهان. قال حدثنا محمد بن الوزير قال حدثنا اسحاق بن يوسف الازرق قال عن سفيان عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر ان رسول الله صلى الله عليه وسلم اجرى المضمر من الخيل من الحفياء الى ثنيه الوداع وبينهما 6 أميال وما لم يضمر من الخيل من ثنية الوداع إلى مسجد بني زريق وبينهما ميل وكنت في من أجرى فوثب بي فرسي جدارا. وفي الباب عن أبي هريرة وجابر وعائشة وأنس قال هذا حديث حسن صحيح غريب من حديث الثوري. قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا وكيع عن ابن أبي ذئب عن نافع بن أبي نافع عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال لا سبق إلا في نصر أو خف أو حافر. قال أبو عيسى هذا حديث حسن. باب ما جاء في كراهية أن تنزل أو تنزل الحمر على الخيل. قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال حدثنا موسى بن سالم بن أبو جهضم عن عبد الله بن عبيد الله بن عباس عن ابن عباس أنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم عبدا مأمورا ما اختصنا دون الناس بشيء إلا ب3: أمرنا أن نسبغ الوضوء وألا نأكل الصدقة وألا ننزي حمارا على فرس. وفي الباب عن علي رضي الله عنه قال هذا حديث حسن صحيح. وروى سفيان بن الثوري عن أبي جهضم أنه هذا فقال عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس وسمعت محمدا يقول حديث الثوري غير محفوظ وهم فيه الثوري. وصحيح ما روى إسماعيل بن علية وعبد الوارث بن سعيد عن أبي جهضم عن عبد الله بن عبيد الله بن عباس عن ابن عباس. باب من جاء في الاستفتاح بصعاليك المسلمين. قال حدثنا أحمد بن محمد قال أخبرنا ابن المبارك قال حدثنا عبد الرحمن بن يزيد بن جابر قال حدثني زيد بن أرطاة عن جبير بن نفير عن أبي الدرداء أنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول ابغوني ضعفاءكم فإنما ترزقون وتنصرون بضعفائكم. قال هذا حديث حسن صحيح. باب ما جاء في الأجراس على الخيل. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن سهيل بن أبي صالح عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تصحب الملائكة رفقة فيها كلب ولا جرس. وفي الباب عن عمر وعائشة وأم حبيبة وأم سلمة قال هذا حديث حسن صحيح. باب من يستعمل على الحرب. قال حدثنا عبد الله بن أبي زياد قال حدثنا الأحوص بن جواب أبو الجواب عن يونس بن أبي إسحاق عن أبي إسحاق عن البراء أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث جيشين وأمر على أحدهما علي بن أبي طالب على الآخر خالد بن الوليد. وقال إذا كان القتال فعلي. قال فافتتح علي حصنا فأخذ منه جارية فكتب معي خالد إلى النبي صلى الله عليه وسلم يشي به. فقربت على النبي صلى الله عليه وسلم فقرأ الكتاب فتغير لونه ثم قال ما ترى في رجل يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله. قلت أعوذ بالله من غضب الله وغضب رسوله وإنما أنا رسول فسكت.
وفي الباب عن ابن عمر قال هذا حديث حسن غريب لا نعرفه الا من حديث الحواص بن جواب، ومعنى قوله يشي به يعني النميمه. باب ما يجي في الامام، ما جاء في الامام. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، فالامير الذي على الناس راع ومسؤول عن رعيته، والرجل راع فيه على اهل بيته وهو مسؤول عنهم، والمراه راعيه على بيت بعلها وهي مسؤوله عنه، والعبد راع على مال سيده وهو مسؤول عنه الا فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. وفي الباب عن ابي هريره وانس وابي موسى قال حديث ابن عمر حديث حسن صحيح، وحديث ابي موسى غير محفوظ، وحديث انس غير محفوظ. ورواه ابراهيم بن بشار الرمادي عن سفيان بن عيينة عن بريد بن عبد الله بن ابي برده عن ابي برده عن ابي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اخبرني بذلك محمد بن ابراهيم ابن بشار قال محمد ورواه غير واحد عن سفيان عن بريد عن ابي برده عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسلا، وهذا اصح. قال محمد ورواه اسحاق بن ابراهيم عن معاذ بن هشام عن ابيه عن قتاده عن انس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ان الله سائل كل راع عما استرعاه. قال سمعت محمدا يقول هذا غير محفوظ، وانما صحيح عن معاذ بن هشام عن ابي عن قتاده عن الحسن عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسل. باب ما جاء في طاعه الامام. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا يونس بن ابي اسحاق عن العيزار بن حريثه عن ام الحصين الأحمسية أنها قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب في حجة الوداع وعليه برد قد التافع به من تحت إبطه. قالت فأنا أنظر إلى عضلة عضده ترتج سمعته يقول يا أيها الناس اتقوا الله وإن أمر عليكم عبد حبشي مجدع فاسمعوا له وأطيعوا ما أقام لكم كتاب الله. وفي الباب عن أبي هريرة وعباد بن سارية قال هذا حديث حسن صحيح قد روي من غير وجه عن أم حصين. باب ما جاء لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم السمع والطاعة على المرء المسلم فيما أحب وكره ما لم يؤمر بمعصية، فإن أمر بمعصية فلا سمع عليه ولا طاعة. في الباب عن علي وعمران بن حسين والحكم بن عمرو الغفاري قال هذا حديث حسن صحيح. باب ما جاء في كراهية التحريش بين البهائم والضرب والوسم في الوجه. قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا يحيى بن آدم عن قطبة بن عبد العزيز عن الأعمش عن أبي يحيى عن مجاهد عن ابن عباس أنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن التحريش بين البهائم. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان عن الأعمش عن أبي يحيى عن مجاهد أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن التحريش بين البهائم ولم يذكر فيه عن ابن عباس ويقال هذا أصح من حديث قطبة. وروى شريك هذا الحديث عن الأعمش عن مجاهد عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم فذكر نحوه ولم يذكر فيه عن أبي يحيى. وروى أبو معاوية عن الأعمش عن مجاهد عن النبي صلى الله عليه وسلم فذكر نحوه. وفي الباب عن طلحة وجابر وأبي سعيد وعكراش بن ذؤيب قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا روح بن عبادة عن ابن جريج عن أبي الزبير عن جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الوسم في الوجه والضرب. قال هذا حديث حسن صحيح. باب ما جاء في حد بلوغ الرجل ومتى يفرض له. قال حدثنا محمد بن وزير الواسطي قال حدثنا اسحاق بن يوسف عن سفيان عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر انه قال عرضت على رسول الله صلى الله عليه وسلم في جيش وانا ابن 14 فلم يقبلني، ثم عرضت عليه من قابل في جيش وانا ابن 15 فقبلني. قال نافع فحدثت بهذا الحديث عمر بن عبد العزيز فقال هذا حد ما بين الصغير والكبير، ثم كتب أن يفرض لمن بلغ 15. قال حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان عن عبيد الله فذكر نحوه بمعناه إلا أنه قال عمر هذا حد ما بين الذرية والمقاتلة، ولم يذكر أنه كتب أن يفرض. قال حديث إسحاق بن يوسف حديث حسن صحيح غريب من حديث سفيان الثوري. قال باب ما جاء في من يستشهد وعليه دين. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن سعيد بن أبي سعيد عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه أنه سمع يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قام فيهم فذكر لهم أن الجهاد في سبيل الله والإيمان بالله أفضل الأعمال. فقام رجل فقال يا رسول الله رأيت إن قتلت في سبيل الله يكفر عني خطاياي؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم إن قتلت في سبيل الله وأنت صابر محتسب مقبل غير مدبر. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف قلت؟ قال رأيت إن قتلت في سبيل الله يكفر عني خطاياي؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم وأنت صابر محتسب مقبل غير مدبر إلا الدين فإن جبريل قال لي ذلك. قال وفي الباب عن أنس محمد بن جحش وأبي هريرة قال هذا حديث حسن صحيح. وروى بعضهم هذا الحديث عن سعيد المقبوري عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم فذكر نحو هذا. وروى يحيى بن سعيد الأنصاري وغير واحد نحو هذا عن سعيد المقبوري عن عبد الله بن أبي قتادة عن النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا أصح من حديث سعيد المقبوري عن أبي هريرة. باب ما جاء في دفن الشهداء. قال حدثنا زهر بن مروان البصري قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد عن أيوب عن حميد بن هلال عن أبي الدهماء عن هشام بن عامر أنه قال شكي على رسول الله صلى الله
الله عليه وسلم من جراحته ومع أحد قال: احفروا وأوسعوا وأحسنوا وادفنوا الاثنين والثلاثة في قبر واحد وقدموا أكثرهم قرآنا. فمات أبي فقدم بين يدي رجلين، وفي الباب عن خباب وجابر وأنس. قال: هذا حديث حسن صحيح. وروى سفيان الثوري وغيره هذا الحديث عن أيوب عن حميد بن هلال عن هشام بن عامر. وأبو الدهماء اسمه فقرفة بن بوهيس. باب ما جاء في المشورة أو في المشورة. قال حدثنا النادو قال حدثنا ابو معاويه عن الأعمش عن عمرو بن مرة عن ابي عبيده عن عبد الله بن انه قال: لما كان يوم بدر وجيء بالاسارى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما تقولون في هؤلاء الاسارى؟ وذكر قصه طويله وفي الباب عن عمر وابي ايوب وانس وابي هريره. قال: هذا حديث حسن. وابو عبيده لم يسمع من ابيه، ويروى عن ابي هريره انه قال: ما رايت احدا اكثر مشوره لاصحابه من رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب ما جاء لا تفاد جيفه الاسير. قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا ابو احمد قال حدثنا سفيان عن ابن ابي ليلى عن الحكم عن مكسم عن ابن عباس ان المشركين ارادوا ان يشتروا جسد رجل من المشركين فابى النبي صلى الله عليه وسلم ان يبيعهم. قال: هذا حديث لا نعرفه الا من حديث الحكم. ورواه الحجاج بن ارطاط ايضا عن الحكم. وقال احمد بن حسن: سمعت احمد بن حنبل يقول: ابن ابي ليلى لا يحتج بحديثه. قال محمد بن اسماعيل: ابن ابي ليلى صدوق ولكن لا يعرف صحيح حديثه من سقيم ولا اروي عنه شيئا. وابن ابي ليلى هو صدوق فقيه وربما يهم في الاسناد. قال حدثنا نصر بن علي قال حدثنا عبد الله بن داود عن سفيان الثوري قال: فقهاؤنا ابن ابي ليلى عبد الله بن شبرمه. باب قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان بن عن يزيد. اذا اطلق سفيان فمن يريد؟ نعم، سفيان الثوري. اذا روى عن ابن ابي عمر فبينهم واحد فقط، واذا روى عن محمود بن غيلان فبينهما اثنين. سفيان الثوري لاحظتها؟ طيب تفضل. باب قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان عن يزيد بن ابي زياد عن عبد الرحمن بن ابي ليلى عن ابن عمر انه قال: بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في سريه فجاض الناس جيضه فقدمنا المدينه فاختبأنا بها وقلنا هلكنا، ثم اتينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلنا: يا رسول الله نحن الفرارون. قال: بل انتم العكارون وانا فئتكم. قال: هذا حديث حسن لا نعرفه الا من حديث يزيد بن ابي زياد. ومعنى قوله فجاض الناس جيضه يعني انهم فروا من القتال، ومعنى قوله بل انتم العكارون والعكار الذي يفر الى امامه لينصره ليس يريد الفرار من الزحف. باب قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا ابو داود قال حدثنا شعبة عن الاسود بن قيس انه قال: سمعت نبيحا العنزي يحدث عن جابر بن عبد الله انه قال: لما كان يوم احد جاءت عمتي بابي لتدفينه في مقابرنا فنادى منادي رسول الله صلى الله عليه وسلم: ردوا القتلى الى مضاجعها. قال: هذا حديث حسن صحيح. قال ابو عيسى ونبيح ثقه. قال: باب ما جاء في تلقي العغائب اذا قدم. قال حدثنا ابن ابي عمر وسعيد بن عبد الرحمن قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن السائب بن يزيد انه قال: لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم من تبوك خرج الناس يتلقون الى ثنيه الوداع. قال السائب: فخرجت مع الناس وانا غلام. هذا حديث حسن صحيح. قال: باب ما جاء في الفيء. قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان عن عمرو بن دينار عن ابن شهاب عن مالك بن اوس بن الحدثاني قال: سمعت عمر بن الخطاب يقول: كانت اموال بني النضير مما افاء الله على رسوله مما لم يوجف المسلمون عليه بخيل ولا ركاب، فكانت لرسول الله صلى الله عليه وسلم خالصا فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعزل نفقة أهل سنة ثم يجعل ما بقي في الكراع والسلاح عدة في سبيل الله. هذا حديث حسن صحيح. وروى سفيان بن عيينة هذا الحديث عن معمر عن ابن شهاب. قال رحمه الله تعالى: أبواب اللباس عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب ما جاء في الحرير والذهب للرجال. حدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا عبد الله بن نمير قال حدثنا عبيد الله بن عمر عن نافع عن سعيد بن أبي هند عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: حرم لباس الحرير والذهب على ذكور أمتي وأحل لإناثهم. وفي الباب عن عمر وعلي وعقبة بن عامر وأم هانئ وأنس وحذيفة وعبد الله بن عمرو وعمران بن حصين وعبد الله بن الزبير وجابر وأبي ريحانة وابن عمر والبراء. هذا حديث حسن صحيح. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن قتادة عن الشعبي عن سويد بن غفلة عن عمر أنه خطب بالجابية فقال: نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الحرير إلا موضع أصبعين أو 3 أو 4. هذا حديث حسن صحيح. وما جاء في الرخصة في لبس الحرير في الحرب. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث قال حدثنا همام قال حدثنا قتادة عن انس بن مالك ان عبد الرحمن بن عوف بن الزبير بن العوام شكا القمل الى النبي صلى الله عليه وسلم في غزاة لهما فرخص لهما في قمص الحرير. قال: ورأيته عليهما. هذا حديث حسن صحيح. باب قال حدثنا أبو عمار قال حدثنا الفضل بن موسى عن محمد بن عمرو قال حدثني واقد بن عمرو بن سعد بن معاذ قال: قدم أنس بن مالك فأتيته فقال: من أنت؟
وقلت أنا واقد بن عمرو قال فبكى وقال إنك لشبيه بسعد وإن سعدا كان من أعظم الناس وأطولهم وإنه بعث إلى النبي صلى الله عليه وسلم في جبة من ديباج منسوج فيها الذهب فلبس رسول الله صلى الله عليه وسلم وصعد المنبر فقام وقعد فجعل الناس يلمسونها فقالوا ما رأينا كاليوم ثوبا قط فقال أتعجبون من هذا لمناديل سعد في الجنة خير مما ترون. وفي الباب عن اسماء بنت أبي بكر هذا حديث حسن صحيح. فأما جاء بالرخصة في الثوب الأحمر للرجال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان عن أبي إسحاق عن البراء قال ما رأيت من ذي لمة في حلة حمراء أحسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم لو شعر يضرب منكبيه بعيد ما بين المنكبين من كل القصير ولا بالطويل. في الباب عن جابر بن سمرة وأبي رمثة وأبي جحيفة هذا حديث حسن صحيح. باب ما جاء في كراهية المعصفر للرجال حدثنا قتيبة قال حدثنا مالك بن أنس عن نافع عن إبراهيم بن عبد الله بن حنين عن أبيه عن النعيم قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن لبس القسي والمعصفر. وفي الباب عن أنس وعبد الله بن عمرو حديث علي حديث حسن صحيح. باب ما جاء في لبس الفراء حدثنا اسماعيل بن موسى فزاري قال حدثنا سفيان بن هارون عن سليمان التيمي عن أبي عثمان عن سلمان قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن السمن والجبن والفراء فقال الحلال ما أحل الله في كتابه والحرام ما حرم الله في كتابه وما سكت عنه فهو مما عفى عنه. وفي الباب عن المغيرة هذا حديث غريب لا نعرفه مرفوعا إلا من هذا الوجه وروى سفيان وغيره عن سليمان التيمي عن أبي عثمان عن سلمان قوله وكأن الحديث الموقوف أصح. باب ما جاء في الجلود الميتة إذا دولت حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن طه بن أبي رباح قال سمعت ابن عباس يقول ماتت شاة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا نزعتم جلدها ثم دبغته واستمتعتم بها. وفي الباب عن سند المحبق وميمونة وعائشة حديث ابن عباس حديث حسن صحيح وقد روي من غير وجه عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو هذا. وروي عن ابن عباس عن ميمونة وروي عن سودة وسمعت محمدا يصحح حديث ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم وحديث ابن عباس عن ميمونة وقال احتمل أن يكون روى ابن عباس عن ميمونة عن النبي صلى الله عليه وسلم وروى ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم ونذكر فيه عن ميمونة. والعمل على هذا عند أكثر أهل العلم وهو قول سفيان الثوري وابن المبارك والشافعي وأحمد وإسحاق. حدثنا قتيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة وعبد العزيز بن محمد عن زيد بن أسلم عن عبد الرحمن بن عبد عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أيما إهاب دبغ فقد طهر. هذا حديث حسن صحيح. والعمل على هذا عند أكثر العلم قال في جلود الميتة إذا دبغت فقد طهرت. قال الشافعي أيما إهاب ميتة دبغ فقد طهر إلا الكلب والخنزير. واحتج بهذا الحديث وكره بعض أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم جلود السباع وشددوا في لبسها والصلاة فيها. قال إسحاق بن إبراهيم إنما معنى قول النبي صلى الله عليه وسلم أيما إهاب دبغ فقد طهر إنما يعني به جلد ما يؤكل لحمه. وهكذا فسره النضر بن شميل وقال إنما يقال الإهاب لجلد ما يؤكل لحمه. وكره ابن المبارك وأحمد وإسحاق والحميدي الصلاة في جلود السباع. حدثنا محمد بن طريف الكوفي قال حدثنا محمد بن فضيل عن الأعمش والشيباني عن الحكم عن عبد الرحمن بن أبي عن عبد الله بن عكيم قال أتانا كتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تنتفع من الميتة بإهاب ولا عصاد. هذا حديث حسن ويروى عن عبد الله بن عكيم عن أشياخ له وهذا الحديث وليس العمل على هذا عند أكثر أهل العلم. وقد روي هذا الحديث عن عبد الله بن عكيم انه قال اتانا كتاب النبي صلى الله عليه وسلم قبل الوفاه بشهرين. سمعت احمد بن حسن يقول كان احمد بن حنبل يذهب الى هذا الحديث لما ذكر فيه قبل وفاه بشهرين وكان يقول هذا اخر امر النبي صلى الله عليه وسلم. ثم ترك احمد بن حنبل هذا الحديث لما ضربوا في اسناده حيث روى بعضهم فقال عن عبد الله بن عكيم عن اشياخ من جهينه. باب ما جاء في كراهية جر الإزار. حدثنا الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك حاء وحدثنا قتيبة عن مالك عن نافع عن عبد الله بن دينار وزيد بن أسلم كلهم يخبر عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا ينظر الله يوم القيامة إلى من جر ثوبه خيلا. وفي الباب عن حذيفة وأبي سعيد وأبي هريرة وسمرة وأبي ذر وعائشة وهبيب بن مغفل. حديث ابن عمر حديث حسن وصحيح. باب ما جاء في ذوي النساء. حدثنا الحسن بن علي خلال قال حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا معمر عن ايوب عن نافع عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من جر ثوبه خيلا لم ينظر الله اليه يوم القيامه. فقالت ام سلمة وكيف يصنع النساء بذيولهن؟ قال يرخين شبرا. وقالت اذا تنكشف اقدامهن قال فترخينه ذراعا ولا يزدن. هذا حديث حسن صحيح. وفي هذا الحديث رخصة النساء بجر الإزار لأنه يكون أستر لهن. حدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا عفان قال حدثنا حماد بن سلمة عن علي بن زيد عن ابن حسن بن سلمة حدثتهم أن النبي صلى الله عليه وسلم شبر لفاطمة شبرا من نطاقها. ورواه بعضهم عن حماد بن سلمة عن علي بن زيد عن الحسن عن أمي عن ابن سلمة. باب ما جاء في الفسوق. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم
قال حدثنا أيوب عن حميد بن هلال عن أبي برزة قال خرجت إلينا عائشة كساء ملبدا وإزارا غيظا فقالت قبض الرسول صلى الله عليه وسلم في هذين. وفي الباب عن علي وابن مسعود وحديث عائشة حديث حسن صحيح. حدثنا علي بن عجل قال حدثنا خلف بن خليفة عن حميد الأعرج عن عبد الله بن الحارث عن ابن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كان على موسى يوم كلمه ربه كساء صوف وجبة صوف وكمة صوف وسراويل صوف وكان نعلاه من جلد حمار ميت. هذا حديث غريب لا نعرفه إلا من حديث حميد الأعرج هو ابن علي الأعرج منكر الحديث. وحميد بن قيس الأعرج المكي صاحب مجاهد ثقة. الكمة القلنسوة الصغيرة. باب ما جاء بالإمامة السوداء. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن المدينة أحمد بن سلمة عن أبي الزبير عن جابر قال دخل النبي صلى الله عليه وسلم فتح مكة يوم الفتح وعليه عمامة سوداء. وفي باب عن عمرو بن حريث وابن عباس وكان تحديث جابر حديث حسن صحيح. حدثنا هارون بن اسحاق الهمداني وقال حدثنا يحيى بن محمد المديني عن عبد العزيز بن محمد عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر قال كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا اعتم سدل عمامته بين كتفيه. قال نافع وكان ابن عمر يسدل عمامته بين كتفيه. قال عبيد الله ورايت القاسم وسالم يفعل ذلك. هذا حديث حسن غريب. وفي الباب عن علي وليس حديث علي في هذا من قبل اسناده. باب ما جاء في كراهة خاتم الذهب. حدثنا سلمة بن شبيب بن حسن عن خلال وغير واحد قال حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا معمر عن الزهري عن ابراهيم بن عبد الله بن حنين عن علي بن ابي طالب رضي الله عنه قال نهاني رسول الله صلى الله عليه وسلم عن التختم بالذهب عن لباس القسي وعن القراءة في ركوع السجود عن لباس الاصفر. هذا حديث حسن صحيح. حدثنا يوسف بن حماد المعني البصري قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد عن ابي التياح قال حدثنا حفص الليثي قال اشهد على عمران بن حسين انه حدثنا انه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن التختم بالذهب. وفي الباب عن علي وابن عمر وابي هريره ومعاويه حديث عمران حديث حسن صحيح. وابو التياح اسمه يزيد بن حميد. باب ما جاء في خاتم الفضه. حدثنا قتيبة وغير واحد عن عبد الله بن وهب عن يونس عن شهاب عن انس قال كان خاتم النبي صلى الله عليه وسلم من ورق وكان فصه حبشيا. وفي الباب عن ابن عمر وهريره. هذا حديث حسن صحيح غريب. هذا باب ما جاء ما يستحب من فص الخاتم. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا حفص بن عمر بن عبيد الطنافسي وقال حدثنا زهير بن ابو خيثمة عن حميد عن انس قال كان خاتم رسول الله صلى الله عليه وسلم من فضة فصه منه. هذا حديث حسن صحيح غريب من هذا الوجه. باب ما جاء في لبس الخاتم في اليمين. حدثنا محمد بن عبيد بن حارث وقال حدثنا عبد العزيز بن ابي حازم عن موسى بن عقبة عن نافع عن ابن عمر ان النبي صلى الله عليه وسلم صنع خاتما من ذهب فتختم به في يمينه ثم جلس على المنبر فقال اني كنت اتخذت هذا الخاتم في يمينه ثم نبذه ونبذ الناس خواتيمهم. وفي الباب عن علي وجابر بن عبد الله بن جابر وابن عباس وعائشة وانس وحديث ابن عمر حديث حسن صحيح. وقد روي عن هذا الحديث عن نافع عن ابن عمر نحو هذا من غير هذا الوجه ولم يذكر فيه انه تختم في يمينه. حدثنا محمد بن حميد الرازي وقال حدثنا جرير عن محمد بن اسحاق عن الصلت بن عبد الله بن نوفل قال رايت ابن عباس يتختم في يمينه ولا يخالف الا قال رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتختم في يمينه. قال محمد بن اسماعيل حديث محمد بن اسحاق عن الصلت بن عبد الله بن نوفل حديث حسن. حدثنا قتيبة قال حدثنا حاتم بن اسماعيل عن جعفر بن محمد عن ابيه قال كان الحسن والحسين يتختمان في يسارهما. هذا حديث حسن صحيح. حدثنا احمد بن قال حدثنا يزيد بن هارون عن حماد بن سلمة قال رايت ابن ابي رافع يتختم في يمينه وسالت عن ذلك وقال رايت عبد الله بن جعفر يتختم في يمينه وقال كان النبي صلى الله عليه وسلم يتختم في يمينه. قال محمد هذا صح شيء روي عن النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الباب. باب ما جاء في نقش الخاتم. حدثنا محمد بن بشار ومحمد بن يحيى وغير واحد قالوا حدثنا محمد بن عبد الله الانصاري وقال حدثني ابي عن ثمامه عن انس بن مالك قال كان نقش خاتم النبي صلى الله عليه وسلم 3 أسطر محمد سطر ورسول سطر والله سطر. ولم يقل محمد بن يحيى في حديثه 3 أسطر. وفي الباب عن ابن عمر حديث انس حديث حسن صحيح غريب. حدثنا حسن بن علي قال حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا معمر عن ثابت عن انس بن مالك ان رسول الله صلى الله عليه وسلم صنع خاتما من ورق فنقش فيه محمد رسول الله ثم قال لا تنقشوا عليه. هذا حديث حسن صحيح. ومعنى قوله لا تنقشوا عليه نهى ان ينقش احد على خاتمه محمد رسول الله. حدثنا اسحاق بن منصور قال اخبرنا سعيد بن عامر والحجاج بن منهل قال حدثنا همام بن جريج عن الزهري عن انس قال كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا دخل خلاء نزع خاتمه. وهذا حديث حسن صحيح غريب. باب ما جاء في الصوره. حدثنا احمد بن منيع قال حدثنا روح بن عباده قال حدثنا ابن جريج قال اخبرني ابو زبير عن جابر قال نهى الرسول صلى الله عليه وسلم عن الصوره في بيته ونهى ان يصنع ذلك. وفي الباب عن علي وابي طلحه وعائشه وابي هريره وابي ايوب قال حديث جابر حديث حسن صحيح. حدثنا اسحاق بن موسى الانصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن ابي النضر عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبه انه دخل على ابي طلحه الانصاري يعوده فوجد عنده سهل بن حنيف قال فدعا ابو طلحه ان ينزع نمطا تحته
فقال له سلم ما تنزعه؟ قال لأن فيها تصاويره. قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم ما قد علمت؟ قال سهل أولم يقل إلا ما كان رقما في الثوب؟ قال بلى ولكنه أطيب لنفسه. هذا حديث حسن صحيح. باب ما جاء في المصورين. حدثنا قتيبة قال حدثنا عماد بن زيد عن أيوب عن كلمة عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صور صورة عذبه الله حتى ينفخ فيها يعني الروح وليس منافخ فيها. ومن استمع إلى حديث قوم يفرون منه صب في أذنه الآنك يوم القيامة. وفي الباب عن عبد الله بن مسعود بن أبي هريرة وجحيفة وعائشة وابن عمر حديث ابن عباس حديث حسن صحيح. باب ما جاء في الخطاب. حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو هريرة عن عمر بن سلمة بن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم غيروا الشيب ولا تشبهوا باليهود. وفي الباب عن الزبير وابن عباس وجابر وابي ذر وانس وابي ربثة والجهدمة وابي الطفيل وجابر بن سمرة وابي جحيفة وابن عمر. وحديث ابي هريرة حديث حسن صحيح. وقد روي من غير وجه عن النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا سويد بن مسلم قال اخبرنا ابن المبارك عن الاجرح عن عبد الله بن بريدة عن ابي الاسود عن ابي ذر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ان احسن ما غير به الشيب الحناء والكتم وليس الاسود. نعم احسن الله اليك. هذا حديث حسن صحيح. ابو الاسد الديلي اسمه ظالم بن عبد المسلم على باب ما جاء في الجمة واتخاذ الشعر. حدثنا حميد بن مسعود قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي وعن حميد عن انس قال كان الرسول صلى الله عليه وسلم ربعة ليس بالطويل ولا قصير حسن الجسم اسمر اللون وكان شعره ليس بجعد ولا سبط إذا مشى يتوكل. وفي الباب عن عائشة والبراء وابي هريرة وابن عباس وابن سعيد وابن حجر وجابر وأميان حديث أنس حديث حسن غريب صحيح من هذا الوجه من حديث حميد. حدثنا عن قال حدثنا عبد الرحمن بن ابي الزناد عن هشام بن عروة عن ابي عائشة قالت كنت اغتسل انا رسول صلى الله عليه وسلم من واحد وكذا له شعر فوق الجمة ودون الوفرة. هذا حديث حسن غريب صحيح من هذا الوجه. وقد روي من غير وجه عن عائشة قالت كنت اغتسل انا رسول صلى الله عليه وسلم من واحد ولم يذكروا في هذا الحرف وكان له شعر فوق الجمة. وانما ذكر عبد الرحمن بن ابي الزناد وثقة حافظ كان مالك الناس يوثق ويأمر بالكتابة عنه. باب ما جاء في النهي عن الترجل الا غباء. حدثنا علي بن غجر قال اخبرنا عيسى بن يوسف عن هشام عن حسن عن عبد الله بن مغفل قال نهى الصلاة عن الترجل الا غباء. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد عن هشام فذكر نحوه. هذا حديث حسن صحيح. وفي الباب عن انس باب ما جاء بالاكتحال. حدثنا محمد بن حميد قال حدثنا ابو داود الطيالسي عن عباد بن منصور عن كلمة عن ابن عباس ان النبي صلى الله عليه وسلم قال اكتحلوا بالاثم فانه يجلب البصر وينبت الشعر. وسامنا الرسول صلى الله عليه وسلم كان له مكحلة يكتحل منها كل ليلة 3 في هذه و3 في هذه. حدثنا علي بن عجل ومحمد بن يحيى قال حدثنا يزيد بن هارون عن عباد بن منصور فذكر نحوه. في الباب عن جابر بن عمر حديث ابن عباس حديث حسن لا نعرف على هذا اللفظ الا من حديث عباد بن منصور. قد روي من غير وجه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال عليكم بالاثم فانه يجلب البصر وينبت الشعر. باب ما جاء في النهي عن اشتباه الصمم والاحتباء بالثوب الواحد. حدثنا قتيبة قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن سهيل بن ابي صالح عن النبي عن ابي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم عن اللبستين الصماء وان يحتي الرجل بثوبه ليس على فرجه منه شيء. في الباب عن علي وابن عائشة وابي سعيد وجابر وابي امامة حديث ابي هريرة حديث حسن صحيح. وقد روى هذا من غير وجه عن ابي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. باب ما جاء في مواصلة الشعر. حدثنا سويد قال اخبرنا عبد الله بن مبارك عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر ان النبي صلى الله عليه وسلم قال لعن الله الواصلة والمستوصلة والواشمة والمستوشمة. قال نافع الوشم في اللثة. هذا حديث حسن صحيح. وفي الباب عن ابن مسعود عائشة واسماء بنت ابي بكر ومعقل بن يسار وابن عباس ومعاوية. او ما جاء في ركوب المآثير. حدثنا علي بن حجر قال حدثنا علي مسلم قال حدثنا ابو اسحاق الشيباني عن اشعث بن الشعث عن معاوية بن سويد بن مقارن عن البراء بن عازب قال نهى رسول الله ركوب المآثير. وفي الباب عن علي ومعاوية حديث البراء حديث حسن صحيح. وقد روى شعبة عن اشعث بن الشعثاء فذكر نحوه في الحديث قصة. او ما جاء في فراش النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا علي بن حجر قال اخبرنا علي بن مسلم عن عائشة عن عروة عن ابي عائشة قالت انما كان برجل رسول الله الذي ينام عليه ادم حشوه ليف. هذا حديث حسن صحيح. وفي الباب عن حفصة وجابر باب ما جاء في القمص. حدثنا محمد بن حميد الرازي قال حدثنا ابو تميلة والفضل بن موسى وزيد بن حباب عن عبد المؤمن بن خالد عن عبد الله بن بريدة عن ام سلمة قالت كان احب الثياب الى رسول الله صلى الله عليه وسلم القميص. هذا حديث حسن غريب انما نعرفه من حديث عبد المؤمن بن خالد تفرد فيه ومروزه. وروى بعضهم هذا الحديث عن ابي تميلة عن عبد المؤمن بن خالد عن عبد الله بن بريدة عن امه عن ام سلمة. وسمعت محمد بن اسماعيل قال حديث ابن بريدة عن امه عن ام سلمة الصح وانما يذكر فيه ابو تميلة عن امه. حدثنا زياد بن ايوب قال حدثنا ابو تميلة عن عبد المؤمن بن خالد عن عبد الله بن بريدة عن ام سلمة قالت كان احب الثياب لرسول الله صلى الله عليه وسلم القميص. حدثنا علي بن حجر قال اخبرنا الفضل بن موسى عن عبد المؤمن بن خالد عن عبد الله بن بريدة عن ام سلمة قالت كان احب الثياب الى رسول الله صلى الله عليه وسلم القميص.
حدثنا علي بن نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث قال حدثنا شعبة عن ابي صالح بن ابي هريرة رضي الله عنه قال كان صلى الله عليه وسلم قميصا بدا بميامنه. وقد روى غير واحد من هذا الحديث عن شعبة بهذا الاسناد ولم يرفع انما رفع عبد الصمد بن عبد الوارث عن شعبة. حدثنا عبد الله بن محمد بن حجاج الصواب البصري قال حدثنا معاذ بن شعبة الدستوائي قال حدثنا ابي عن بديل العقيلي عن شهر بن حوشب عن اسماء بنت يزيد بن السكن الانصارية قالت كان كم يد رسول الله صلى الله عليه وسلم الى الرسل. هذا حديث حسن غريب. باب ما يقول اذا لبس ثوب جديد. حدثنا سويد قال اخبرنا عبد الله بن مبارك عن سعيد الجريري عن ابي نضرة عن ابي سعيد قال كان الرسول اذا استجد ثوبا سماه باسمه وعمامة او قميصا او رداء ثم يقول اللهم لك الحمد انت كسوتني اسالك خير وخير ما صنع اعوذ بك من شر وشر ما صنع له. في الباب عن عمر بن عمر قال حدثنا هشام بن يوسف قال حدثنا القاسم بن مالك بن عن الجريري فذكر نحوه. هذا حديث حسن. باب ما جاء في لبس الجبة. حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا وكيع قال حدثنا يونس بن ابي اسحاق عن الشعبي عن عروة بن المغيرة شعبة عن ابيه ان النبي صلى الله عليه وسلم لبس جبة رومية ضيقة الكمين. هذا حديث حسن صحيح. حدثنا قتيبة قال حدثنا ابن ابي زادة عن الحسن بن عائشة بن اسحاق الشيباني عن الشعبي عن المغيرة بن شعبة قال اهدى دحية الكلبي لرسول الله صلى الله عليه وسلم خفين فلبسهما. قال يسأل عن جابر عن عمرو جبة فلبسها حتى تخرقا. لا يدري النبي صلى الله عليه وسلم ذكي هما أم لا. هذا حديث حسن غريب. وأبو إسحاق الذي روى هذا الحديث الذي روى هذا عن الشافعي هو أبو إسحاق الشيباني واسمه سليمان. والحسن بن عياش هو أخو أبي بكر بن عياش. باب ما جاء في شد الأسنان بالذهب. حدثنا أحمد بن معين قال حدثنا علي بن هاشم عن البريد وأبو سعد الصغاني وعن أبي الأشهب عن عبد الرحمن بن طرفة عن عرفاجة بن أسعد قال أصيب في يوم الكلاب في الجارية فاتخذت عنفا من ورق ما أنتن عليه فأمرني رسول الله. أصيب يوم قال أصيب أنفي يوم الكلاب في الجارية فاتخذت أنفا من ورق فأنتن علي فأمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أتخذ أنفا من ذهب. حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا الربيع بن بدر عن محمد بن يزيد الواسطي عن أبي الأشهب وذكر نحوه. هذا حديث حسن إنما يعرف من حديث عبد الرحمن بن طرفة. وقد روى سلم بن زرير عن عبد الرحمن بن طرفة نحو حديث أبي الأشهب عن عبد الرحمن بن طرفة. وقال ابن عدي سلم بن رزين وهو وهم وزرير أصح. وقد روي غير واحد وقد روي عن غير واحد من أهل العلم أنهم شدوا أسنانهم بالذهب وفي هذا الحديث حجة لهم. باب ما جاء في النهي عن جلود السباع. حدثنا ابو كريم قال حدثنا ابن المبارك ومحمد بن بشير وعبد الله بن اسماعيل عن سعيد بن ابي عروه عن قتادة عن ابي المليح عن ابي ان النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن جلود السباع ان تفترش. حدثنا محمد بن بشير قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا سعيد عن قتادة عن ابي المليح عن ابي ان النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن جلود السباع. حدثنا محمد بن بشير قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثنا ابي عن قتادة عن ابي المليح انه كره جلود السباع ولا نعلم احدا قال عن ابي المليح عن ابي غير سعيد بن ابي عروبه. قال حدثنا محمد بن شاهين قال حدثنا محمد بن جعفر عن شعبة عن يزيد الرشكي عن ابي المليح عن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن جلود السباع وهذا صح. باب ما جاء في النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا اسحاق بن منصور قال حدثنا حبان بن هلال قال حدثنا همام قال حدثنا قتادة عن النبي صلى الله عليه وسلم كان على لا قبلان. وفي هذا حديث حسن صحيح. في الباب عن ابن عباس النبي حدثنا احمد بن شاهين قال حدثنا ابو داود قال حدثنا امام قتادة قال قلت لانس بن مالك كيف كان الرسول صلى الله عليه وسلم قال لا قبلان. هذا حديث حسن صحيح. باب ما جاء بكراهية المشي من نعي. حدثنا قتيبة عن مالك حاول حدثنا الانصاري وقال حدثنا امام قال حدثنا مالك عن ابي الزناد عن عرج عن ابي هريرة عن الرسول صلى الله عليه وسلم قال لا يمشي احدكم من على واحد ليجعل يعلمها جميعا او ليحفيما جميعا. هذا حديث حسن صحيح. وفي الباب عن جابر قال حدثنا سعد بن البصري عن قال حدثنا الحارث بن نبهان عن معمر عن عمار بن ابي عمار عن ابي هريرة قال نهى الرسول صلى الله عليه وسلم ان ينتهي الرجل وهو قائم. هذا حديث غريب. وروى عبيد الله بن عمرو الرقي وهذا الحديث عن معمر عن قتادة عن انس وكلا الحديث لا يصح عند اهل الحديث. والحارث بن نبهان ليس عندهم بالحافظ ولا نعرف الحديث قتادة عن انس اصلا. حدثنا ابو جعفر السمناني قال حدثنا سليمان بن عبيد الله الرقي قال حدثنا عبيد الله بن عمرو عن معمر عن قتادة عن انس ان ينتعل الرجل وهو قائم. هذا حديث غريب. قال محمد بن اسماعيل ولا يصح هذا الحديث ولا حديث معمر عن عمار بن ابي عمار عن ابي هريرة ما جاء في رخصة من المشي من نعل واحد. حدثنا قاسم بن دينار الكوفي قال حدثنا اسحاق بن منصور السلولي كوفي قال حدثنا هريم وهو ابن سفيان البجلي وعن ليث عن عبد الرحمن بن قاسم عن ابي عن عائشه قالت ربما مشى النبي صلى الله عليه وسلم بنعل واحده. حدثنا احمد بن معين قال حدثنا سفيان بن عن عبد الرحمن بن قاسم عن ابي عن عائشه انها مشت بنعل واحده وهذا صح. هكذا روى سفيان الثوري وغيره عن عبد الرحمن بن قاسم موقوفا هذا صح. باب ما جاء باي رجل يبدا اذا انتهى حدثنا الانصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك حاول حدثنا قتيبة عن مالك عن ابي الزناد عن عرج عن ابي هريره رضي الله عنه ان الرسول صلى الله عليه وسلم قال اذا انتهى احدكم فليبدا باليمين واذا نزع فليبدا بالشمال فليكن اليمين أوله ما تنعل وآخر ما ينزع. هذا حديث حسن صحيح. ما جاء في ترقيع ثوب. حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا سعيد بن محمد الوراق وابو يحيى الحماني قال حدثنا صالح بن حسين عن عروة عن عائشة قالت قال الرسول صلى الله عليه وسلم
اللحوق به فليكفك من الدنيا كساد الراكب وإياك ومجالسة الأغنياء ولا تستخلفي ثوبا حتى ترقعي. هذا حديث غريب لا نعرفه من حديث صالح بن حسان سمعت محمد يقول صالح بن حسان كالعجل صالح بن أبي حسان الذي روى عنه ابن أبي ذئب ثقة. ومعنى قول وإياك ومجالسة الأغنياء هو نحو ما روي عن ابي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من رأى من فضل عليه في الخلق والرزق ولينظر من هو أسفل منه ممن فضله عليه فإنه أجدر ألا يزدري نعمة الله. ويروى عن ابن عبد الله بن عمر عن قال صحبت الأغنياء فلم أرى أحد منهم أحدا أكثر هم مني أرى دابة خيرا من دابتي وثوبا خيرا من ثوبي وصحبت الفقراء فاسترح. ولهذا يا أحبة في أمور الدنيا اسحب من هو دونك، وفي الآخرة اسحب ممن هو أعلى منك. نعم. أحسن الله إليكم. باب حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان عن ابن أبي نجيح المجاهد عن أم قالت قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني مكة وله 4 غدائر. هذا حديث غريب. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن هدي قال حدثنا إبراهيم في المكي عن ابن أبي نجيح عن مجاهد عن أم قالت قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم مكة وله 4 ضفائر. هذا حديث حسن. عبد الله بن نجيح مكي وابن نجيح اسمه يسار قال محمد لا يعرف المجاهد سماعا من أم هانئ. باب حدثنا محمد بن سعد قال حدثنا محمد بن حمران عن أبي سعيد وهو عبد الله بن بسر قال سمعت كبشة المالي يقول كانت كمام أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم بطحا. قال هذا حديث منكر. وعبد الله بن بسر بصري وهو ضعيف عند الحديث ضعيف. ويحيى بن سعيد القطان وغيره بطح يعني واسعة. باب حدثنا قتيبة قال حدثنا ابو الحسن ابي اسحاق عن مسلم بن عثيمين عن حذيفة قال اخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بعضلة ساقه او قال ساقه فقال هذا موضع الازار فان ابيت فاسفل وان ابيت فلا حق للازار في الكعبين. هذا حديث حسن صحيح رواه شعبة والثوري عن ابي اسحاق. باب حدثنا قتيبة قال حدثنا محمد بن ربيعة عن ابي الحسن العسقلاني عن ابي جعفر محمد بن ركانة عن ابي ان ركانة صار عن النبي صلى الله عليه وسلم فصرعه النبي صلى الله عليه وسلم. قال ركانة سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ان فرق ما بيننا وبين المشركين العمائم على القلانس. هذا حديث غريب الاسناد وليس بالقائم ولا نعرف ابا حسن عسكري ولا ابن ركانة. باب حدثنا محمد بن حميد قال حدثنا زيد بن حباب وابو تميمة عن عبد الله بن مسلم عن عبد الله بن بريدة عن ابيه قال جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم عليه خاتم من حديد فقال ما لي ارى عليك حلية اهل النار ثم جعل عليه خاتم صورا وقال ما لي اجد منك ريح الاصنام ثم اتى عليه خاتم فقال ما لي ارى عليك حلية اهل الجنة. قال من اي شيء تاخذ؟ قال من ورق ولا تتمه مثقالا. هذا حديث غريب. في الباب عبد الله بن عمرو عبد الله مسلم كان ابا طيبة وهو مروزي. باب حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان عن عاصم بن كليب عن ابي كليب عن ابن ابي موسى قال سمعت عليه يقول ان الرسول صلى الله عليه وسلم عن القسي والميثرة الحمراء يلبس خاتمي في هذه وفي هذه واشار السبابة الوسطى. هذا حديث حسن صحيح. وابن ابي موسى وابو بردة بن ابي موسى واسمه عامر بن عبد الله بن قيس. باب حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني ابي عن قتادة عن انس قال كان احب ثياب الرسول صلى الله عليه وسلم يلبسها الحبارة. وهذا حديث حسن صحيح غريب. ابواب الاطعمة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب ما جاء على ما كان ياكل النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني ابي عن يونس عن قتادة عن انس قال ما كان نبي الله صلى الله عليه وسلم على خوار ولا سكرجة ولا خبز له مرقق. فقلت لقتادة فعلى ما كانوا يأكلون قال على هذه السورة. هذا حديث حسن غريب. قال محمد بن بشار يونس هذا هو يونس الإسكاء. وقد روى عبد الوارث بن سعيد عن سعيد بن ابي عروة عن قتادة عن انس عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. باب ما جاء في اكل الارنب. حدثنا محمد بن غيره قال حدثنا ابو داود قال اخبرنا شعبة عن هشام بن زيد قال سمعت انس يقول الوجن ارنب بمر الظهران فسعى اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم خلفها فادركتها فاخذتها اتيت بها فطرحت فذبحها بمرة فذبحها معي بفخذها وبوركها النبي صلى الله عليه وسلم فاكلها. قلت اكله قال قبله. وفي الباب عن جابر بن عمار ومحمد بن صفوان قال محمد بن صيفي هذا حديث حسن صحيح. والعمل على هذا عند اكثر العلم لا يرون باكل الارنب باسا. وقد كره بعض اهل العلم اكل الارنب وقالوا انها تدمع. باب ما جاء في اكل الضب. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا مالك بن سعد عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن اكل الضب فقال لا اكله ولا احرمه. وفي الباب عن عمر بن سعيد وابن عباس وثابت بن بديعة وجابر بن عبد الرحمن بن حسن. هذا حديث حسن صحيح. وقد اختلف اهل العلم في اكل الضب فرخص فيه بعض اهل العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم. وكره بعضهم وعن ابن عباس انه قال اكل الضب على مائدة رسول الله صلى الله عليه وسلم وانما تركه رسول الله صلى الله عليه وسلم تقذرا. باب ما جاء في اكل الضب. حدثنا احمد بن مني قال حدثنا اسماعيل بن قال حدثنا ابو جريح عن عبد الله بن عبيد بن عمير بن ابي عمار قال قلت لجابر الضبع اصيد؟ قال نعم. قلت اكلنا؟ قال نعم. قلت اقال رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال نعم. هذا حديث حسن صحيح. وقد ذهب بعض اهل العلم هذا ولم يروا باسا باكل الضبع.
وهو قول أحمد وإسحاق وروي عن النبي صلى الله عليه وسلم حديث في كراهية أكل الضبع وليس إسناده بقوي. وقد كره بعض القول العلم أكل الضبع، وهو قول ابن المبارك قال يحيى القطان وروى جرير بن حزم هذا حديث عن عبد الله بن عبيد بن عمير عن ابن أبي عمار جابر عن عمر من قوله. وحديث ابن جريج أصح، وابن أبي عمار وعبد الرحمن بن عبد الله بن أبي عمار المكي. حدثنا نادى قال حدثنا أبو معيط عن إسماعيل بن مسلم عن عبد الكريم بن أبي أمية عن حبان بن جزء عن أخيه خزيمة بن جزء قال سألت الرسول صلى الله عليه وسلم عن أكل الضبع فقال ويأكل الضبع أحد، وسألت عن أكل الذئب قال ويأكل الذئب أحد فيه خير. هذا ليس إسناده بالقوي، لا نعرف إلا من حديث إسماعيل بن مسلم عن عبد الكريم بن أبي أمية. وقد تكلم بعض أهل الحديث في إسماعيل عبد الكريم بن أبي وعبد الكريم أبي أمية، وهو عبد الكريم بن قيس هو ابن أبي المخارق، وعبد الكريم بن مالك الجزري ثقة. وأبو ما جاء بأكل لحوم الخيل حدثنا قتيبة ونصر بن قال حدثنا سفيان عن عامر بن دينار عن جابر قال أطعمنا الرسول صلى الله عليه وسلم لحوم الخيل ونهانا عن لحوم الحمر. وفي الباب عن أسماء بنت أبي بكر هذا حديث حسن صحيح. وهكذا روى غير واحد عن عامر بن دينار عن جابر، وروى حماد بن زيد عن دينار عن محمد بن علي عن جابر، ورواية ابن عيينة أصح. وسمعت محمد يقول سفيان بن عيينة أحفظ من حماد بن زيد. وأبو ما جاء بلحوم الحمر حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الله بن ذكوي عن يحيى بن سعيد الأنصاري عن مالك بن أنس عن الزهري حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن عبد الله والحسن بن محمد بن علي عن أبي عن علي قال لنا الرسول صلى الله عليه وسلم عن متعة النساء زمن خيبر وعن لحوم الحمر التي حدثنا سعيد بن عبد الرحمن بن مخزومي قال حدثنا سفيان عن الزهري عن عبد الله والحسن بن محمد بن علي قال الزهري وكان أرضاهم الحسن بن محمد. وقال غير سعيد بن عبد الرحمن يعني ابن عيينة كان أرضاهم عبد الله بن محمد قال بعيسى هذا حديث حسن صحيح. حدثنا أبو كريم قال حدثنا حسين بن علي عن زايدة عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة أن الرسول صلى الله عليه وسلم حرم يوم خيبر كل ذي ناب من السباع والمجثمة والحمار الإنسي. وفي الباب عن علي وجابر وبراء بن أبي وفاء ونسل من بعض مسائل أبي ثابت وابن عمر وأبي سعيد هذا حديث حسن صحيح. وروى عبد العزيز بن محمد وغيره عن محمد بن عمرو هذا الحديث، وإنما ذكروا حرفا واحدا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم عن كل ذي ناب من السباع. باب ما جاء في الأكل في نهاية الكفار. حدثنا زيد بن خزيمة الطائي قال حدثنا سلمة بن قتيبة قال حدثنا شعبة عن أيوب عن أبي قلابة عن أبي ثعلبة قال سئل الرسول صلى الله عليه وسلم عن قدور المجوس قال انقوا واطبخوا فيها ونهى عن كل سبع دينار. هذا حديث مشهور من حديث أبي ثعلبة وروي عنه من غير هذا الوجه. وأبو ثعلبة اسمه جرثم ويقال جرهم ويقال ناشم. وقد ذكر هذا الحديث عن أبي قلابة عن أبي أسماء الرحبي عن أبي ثعلبة حدثنا علي بن عيسى بن يزيد البغدادي قال حدثنا عبيد الله بن محمد القرشي قال حدثنا حماد بن سلمة عن أيوب وقد عن أبي قلابة عن أبي أسماء الرحبي عن أبي ثعلبة الخشني أنه قال يا رسول الله إنا بأرض أهل الكتاب فنطبخ في قدورهم ونشرب في آناتهم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لم تجدوا غيرها فارحضوها بالماء. ثم قال يا رسول الله إنا بأرض صيد فكيف نصنع؟ قال إذا أرسلت كلبك المكلب وذكرت اسم الله فقتل فكل، وإن كان غير مكلب فذكي فكل. ثم قال يا رسول الله إنا بأرض صيد فكيف نصنع؟ قال إذا أرسلت كلبك المكلب وذكرت اسم الله فقتل فكل، وإن كان غير مكلب فذكي فكل، وإذا رميت بسهمك وذكرت اسم الله فقتل فكل. هذا حديث صحيح. معلش لحظة، أحد الإخوة أرسل لي أنا قلت لكم أن أهل الكوفة يراد بهم من؟ أبو حنيفة والسفيانين. طبعا ذكر هو قال أنه يراد به أبو حنيفة وسفيان الثوري، والحقيقة أن الذي نص عليه المبارك فوري في التحفة أنه أبو حنيفة والسفيانان. والحقيقة أيضا أن الإمام الترمذي أحيانا يذكر أهل الكوفة ويذكر سفيان الثوري، فالمقصود بأهل الكوفة أبو حنيفة وسفيان بن عيينة. أي نعم. وذكر هذا أيضا الشيخ عبد الله دكتور عبد الله في قراءته للتحفة، له مجلد في قراءة التحفة. عبد الله رفدان الشهراني. اي نعم، رفدان، عبد الله بن رفدان، الدكتور عبد الله. نعم، ذكر ايضا مثل هذا الامر، والله اعلم تعالى. احسن الله اليكم. باب ما جاء في الفارة تموت في السم.
حدثنا سعيد بن عبد الرحمن وأبو عمار قال حدثنا سفيان الزهري عن عبيد الله عن ابن عباس عن موت نفرة وقعت في سمن فماتت فسئل عن النبي صلى الله عليه وسلم وقال القوم حوله وكلوا في الباب عن أبي هريرة. هذا حديث حسن صحيح وقد روي هذا الحديث عن الزهري عن عبيد الله عن ابن عباس أن النبي الله سئل ولم يذكره في عن ميمونة. وحديث ابن عباس عن ميمونة صحيح. روى معمر عن الزهري عن سيد المسيب عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم وذكر له حديث غير محفوظ. سمعت محمد بن إسماعيل يقول حديث معمر عن الزهري عن سيد المسيب عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم في هذا خطأ. والصحيح حديث الزهري عن عبيد الله عن ابن عباس عن ميمونة. باب ما جاء في عن الاكل والشرب بالشمال. حدثنا اسحاق بن منصور قال اخبرنا عبد الله بن نمير قال حدثنا عبيد الله بن عمر عن ابي شهاب عن ابي بكر بن عبيد الله بن عبد الله بن عمر عن عبد الله بن عمر ان النبي صلى الله عليه وسلم قال لا ياكل احدكم بالشمال ولا يشرب بالشمال فان الشيطان ياكل بالشمال ويشرب بالشمال. والباب عن جابر بن عمر بن ابي سلمه وسلمه بن الاكوع وعن انس بن مالك بن حفصه هذا حديث حسن صحيح. كذا روى مالك بن عن الزهري عن ابي بكر بن عبيد الله عن ابن عمر وروى محمد بن قيل عن الزهري عن سالم بن عمر ولاية مالك بن عبيد صح. باب ما جاء في الاكل الصافي بعد الاكل. حدثنا محمد بن عبد الملك بن عبد الشهير قال حدثنا عبد العزيز بن المختار عن سهيل بن صالح عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال الرسول صلى الله عليه وسلم اذا اكل احدكم فليلعق اصابعه فانه لا يدري بايتهن البركه. وفي الباب عن جابر وكعب بن مالك واسناد حديث حسن غير لا يعرف الا من هذا الوجه من حديث سهيل. باب ما جاء في اللقمه يسقط. حدثنا قتيبة قال حدثنا الملهي عن ابي الزبير عن جابر ان النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا اكل احدكم طعاما فسقطت لقمته فليطعم ما رابه بنا ثم لا يطعم ولا يدعى للشيطان. وفي الباب عن انس قال حدثنا حسن بن علي قال حدثنا عفان بن مسلم قال حدثنا حماد بن سلمة قال حدثنا ثابت عن انس النبي صلى الله عليه وسلم كان اذا اكل طعام لعق اصابعه الثلاث وقال اذا وقعت لكم احدكم فلم يطعن على ذا ولا ياكل ولا يدعى للشيطان وامرنا ان نسلت الصحبه وقال انكم لا تدرون في اي طعامكم البركه. هذا حديث حسن صحيح غريب صحيح. حدثنا نصر بن علي الجاضمي قال اخبرنا المعلى بن راشد ابو اليمان قال حدثتني جدتي ام عاصم وكانت ام ولد لسنان بن سلمة قالت دخل علينا نبيشة الخير ونحن نأكل في قصعة. حدثنا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من أكل في قصعة ثم لحس استغفرت له القصعة. هذا حديث غريب لا نعرفه إلا من حديث المعلى بن راشد وقد روى يزيد بن هارون وغير واحد من الأئمة عن المعلى بن راشد هذا الحديث. وما جاء في كراهية الأكل والاستطعام. حدثنا أبو رجاء قال حدثنا جرير عن عطاء بن السامي عن سعيد بن جبير عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال بركة تنزل وسط الطعام فكل من حبيته ولا تأكل من وسطه. هذا حديث حسن صحيح إنما يعرف من حديث عطاء بن السامي وقد روى شعبة والثوري عن عطاء بن السامي وفي باب عن ابن عمر. وما جاء في أكل الثوم البصري. حدثنا إسحاق بن مسلم قال حدثنا ابن سعيد القطان وعن ابن جريج قال حدثنا عطاء عن جابر قال صلى الله عليه وسلم من أكل من هذه قال أول مرة الثوم ثم قال الثوم والبصل والكراث فلا يقربنا في مساجدنا. هذا حديث حسن صحيح في الباب عن عمر وابي هريرة وابي سعيد وجابر بن سمرة وقرة وابن عمر. وما جاء بالرخصة في أكل الثوم والحق يا أحبة أني أشكر الذي أرسل لي الورقة وذكر هذه المعلومة. وأقول لكم أيها الأحبة إنما نحن هنا نتعلم جميعا وأنا أرجع عن أي خطأ أيا كان ومن علم بشيء فإنه يخبرني به وأنا أعتذر عن كل معلومة قد أقولها وهي خاطئة. ووالله أنني أفرح بكل من يعطيني علما نافعا ويرد علي ولا تأخذ مني إلا ما هو حق وأما الباطل فاتركه. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر لي ولكم. أحسن الله إليك. باب ما جاء في الرخصة في أكل الثوم مطبوخا. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود قال أنبأنا شعبة عن سماك بن حرب سمع أنه سمع جابر بن سمرة يقول نزل الرسول صلى الله عليه وسلم على أبي وكان إذا أكل طعاما بعث إليه بفضله فبعث إليه يوما بطعام لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم. ولما أتى أبو يوم النبي صلى الله عليه وسلم ذكر ذلك له فقال الرسول صلى الله عليه وسلم فيه الثوم فقال رسول الله أحرام منه وقال ولكن يكره من أجل هذا حديث حسن صحيح. حدثنا محمد بن مدوي قال حدثنا مسدد قال حدثنا جراح بن مليح عن ابي اسحاق عن شريك بن حنبل عن علي قال انه عن اكل الثوم مطبوخا وقد روي هذا عن علي من قوله حدثنا نادو قال حدثنا وكيع عن ابي اسحاق عن شريك بن حنبل عن علي انه كره اكل الثوم مطبوخا. هذا حديث ليس اسناده بالقوي يروي عن شريك بن حنبل عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسلا. حدثنا حسن الصباح قال حدثنا سمعت عن عبيد الله بن ابي سيد عن ابي ان ام ايوب اخبرته ان صلى الله عليه وسلم فتكلفوا له طعما فيه من بعض هذه البقول فكره اكله فقال لاصحابه كلوا فاني لست كعدكم اني اخاف ان اوذي صاحبي. هذا حديث حسن صحيح غريب. وام ايوب هي امراه ابي ايوب الانصاري.
حدثنا محمد بن حميد قال حدثنا زيد بن حباب عن ابي خالد عن ابي العالية قال الثوم من طيبات الرزق. وابو خالد اسمه خالد بن جنان وثقة عند اهل الحديث وقد ادرك انس بن مالك وسمع منه. وابو العالية اسمه رفيع وهو الرياحي قال عبد الرحمن بن مهدي كان ابو خالد خيارا مسلما. باب ما جاء في تخمير النار واطفاء السوج والنار عند المنام. حدثنا قتيبة عن مالك عن ابي زبير عن جابر قال قال النبي صلى الله عليه وسلم اغلقوا الباب واكلوا السقا واكفوا الاناء وقال خمروا الاناء واطفئوا المصباح لان الشيطان لا يفتح غلقا ولا يحل كان على يكشف علية. وان الفويسقة تضرم على الناس بيتهم. في الباب عن ابن عمر ابي هريرة بن عباس هذا حديث حسن صحيح وقد روي من غير وجه عن جابر. حدثنا ابن ابي عمر وغير واحد قال حدثنا سفيان عن الزهري عن سالم عن نبينا وقال قال رسول الله اتركوا النار في بيوتكم عيتنا. من هذا حديث حسن صحيح ما جاء بكرات القران بين التمرتين. حدثنا محمود بن غير قال حدثنا ابو احمد الزبيري وعبيد الله عن الثوري عن جبلة بن سحيم عن ابن عمر قال رسول الله من يقل بين التمرتين حتى استاذن صحيح. وفي الباب عن سعد مولى ابي بكر هذا حديث حسن صحيح. باب ما جاء في استحباب التمرين. حدثنا محمد بن سالم بن عسكر وعبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا يحيى بن حسان قال حدثنا سليمان بن علي شام عن ابي عائشة رضي الله عنها النبي صلى الله عليه وسلم قال بيت لا تمر فيه جياع اهله. وفي الباب عن سلمى امرأة أبي رافع هذا حديث حسن غريب. من هذا الرجل نعرف من حديث هشام بن عروة إلا من هذا الرجل. ما جاء في الحمد على الطعام إذا فرغ منه. حدثنا نادر ومحمود بن غيلان قال حدثنا أسامة عن زكريا بن أبي زادة عن سعيد بن أبي بردة عن أنس مالك النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله لا يرضى عن عبد أن يأكل أكلته أو يشرب الشربة يحمده عليه. وفي الباب عن عقبة بن عامر وأبي سعيد وعائشة وأبي أيوب وأبي هريرة هذا حديث حسن وقد روى غير واحد عن زكريا بن أبي زايدة فذكر نحوه ولا نعرف إلا من حديث زكريا بن أبي زايدة. باب ما جاء في الأكل مع المجذوم. حدثنا أحمد بن سعيد الأشقر وإبراهيم بن يعقوب قال حدثنا يونس بن محمد قال حدثنا المفضل بن فضالة عن ابن الشهيد عن محمد بن كثير عن جابر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ بيد مجذوم ويدخل معه في القصع ثم قال كل بسم الله ثقة بالله وتوكلا عليه. هذا حديث غريب لا نعرفه إلا من حديث يونس بن محمد المفضل بن فضالة. والمفضل بن فضالة هذا شيخ بصري والمفضل بن فضالة شيخ آخر مصري أوثق من هذا وأشهر. وروى شعبة هذا الحديث عن حبيب بن الشهيد عن ابن بريدة أن عمر أخذ بيد مجذوب وحديث شعبة أشبه عندي وأصح. باب ما جاء المؤمن يأكل في معا واحد والكافر يأكل بسبعة أمعاء. حدثنا أحد الشام قال حدثنا ابن سعيد قال حدثنا عبيد الله عن نافع عن ابن عمر النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال الكافر يأكل بسبعة أمعاء والمؤمن يأكل في معا واحد. هذا حديث حسن صحيح. وفي الباب عن أبي هريرة وأبي سعيد وأبي بصرة الغفاري وأبي موسى وجاهل الغفاري وميمونة وعبد الله بن عمرو. حدثنا إسحاق بن موسى قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن سعيد بن صالح عن أبي هريرة أن صلى الله عليه وسلم ضاف وضع كافر فأمر له رسول الله صلى الله عليه وسلم بشهادة بعلبة فشربه ثم أخرى وشربه ثم أخرى وشربه حتى شرب حلاب 7 شياه ثم أصبح من الغد فأسلم وأمر له رسول الله بشهادة فحلبت وشرب حلابها ثم أمر له بأخرى فلم يستتمها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم المؤمن يشرب في معا واحد والكافر يشرب في 7 أمعاء. هذا حديث حسن صحيح غريب. باب ما جاء في طعام الواحد يكفي الاثنين. حدثنا صالح قال حدثنا معن قال حدثنا مالك حاول حدثنا قتيبة عن مالك عن ابي سناد عن اعرج عن ابي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم طعام الاثنين كافي 3 وطعام 3 كافي 4. والباب عن ابن عمر وجابر هذا حديث حسن صحيح. وروى جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم طعام الواحد يكفي الاثنين وطعام الاثنين يكفي 4 وطعام 4 يكفي 8. حدثنا محمد بن شهيد قال حدثنا عبد الرحمن بن قال حدثنا سفيان عن ابي سفيان عن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا. باب ما جاء في اكل الجراد. حدثنا احمد بن قال حدثنا سفيان عن ابي يعفور العبدي عن عبد الله بن ابي اوفى انه سئل عن الجراد وقال غزوت مع رسول الله 6 غزوات ناكل الجراد هكذا. روى سفيان عن ابي يعفور هذا الحديث وقال 6 غزوات. وروى سفيان الثوري عن ابي يعفور هذا الحديث وقال 7 غزوات. وفي الباب عن ابن عمر وجابر هذا حديث حسن صحيح. وابو يعفور اسمه واقد ويقال وقدان ايضا. وابو يعفور الاخر اسمه عبد الرحمن بن عبيد بن اسطاس. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا ابو احمد والمؤمل قال حدثنا سفيان عن ابي يعفور عن ابن ابي اوفى قال غزونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم 7 غزوات ناكل الجراد. وروى شعبة هذا الحديث عن ابي يعفور عن ابن ابي اوفى قال غزونا مع رسول الله 7 غزوات ناكل الجراد. حدثنا بذلك محمد بن شريف قال حدثنا شعبة بهذا. باب ما جاء في اكل لحوم الجلاله والبانيه. حدثنا اناد قال حدثنا عبده عن محمد بن اسحاق عن ابن بن عن مجاهد عن ابي عمر قال رسول الله من اكل الجلاله والبانيه. وفي الباب عن عبد الله بن عباس هذا حديث حسن غريب. وروى الثوري عن ابن ابي نجيح عن مجاهد عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسلا.
حدثنا محمد بن شريك قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثنا أبي عن قتادة عن عكرمة عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن المجثمة وعن اللبن الجلالة وعن الشرب من في السقاء. قال محمد بن بشار حدثنا ابن أبي عبد عن سعيد بن أبي عروة عن قتادة عن عكرمة عن ابن عباس عن النبي وذكر هذا حديث حسن صحيح. وفي الباب عن عبد الله بن عمرو باب ما جاء في أكل الدجاج حدثنا زيد بن أخزم الطائي قال حدثنا أبو قتيبة عن أبي العوام عن قتادة عن زهد بن الجرمي قال دخلت على أبي موسى وهو يأكل دجاجا فقال ادنو فكل فإني رأيت صلى الله عليه وسلم يأكل وهذا حديث حسن. وقد روي هذا الحديث من غير وجه عن زهد بن ولا نعرفه إلا من حديث زهد بن وأبو العوام هو عمران القطان قال حدثنا هناد قال حدثنا وكيع عن سفيان عن أيوب عن أبي قلابة عن زهد بن عن أبي موسى قال رأيت الرسول صلى الله عليه وسلم يأكل لحم دجاج وفي الحديث كلام أكثر من هذا حديث حسن صحيح. وقد روى أيوب السختياني وهذا الحديث أيضا عن القاسم التميمي عن أبي قلابة عن زهد بن الجرمي فما جاء أكل الحباء. وحدثنا فضل بن سهيل العرج البغدادي وقال حدثنا إبراهيم بن عبد الرحمن البيهقي عن إبراهيم بن أبي سفينة عن ابن عمر بن سفينة عن أبيه عن جده قال أكلت مع رسول الله لحم حباء. هذا حديث غريب لا نعرفه إلا من هذا الوجه. وإبراهيم بن عمر بن سفينة روى عنه ابن أبي هديك يقول براه ابن عمر بن سفينة. باب ما جاء في أكل الشواء. حدثنا الحسن بن حميد الزعفراني وقال حدثنا حجاج بن محمد قال ابن جريج أخبرني محمد بن سلمان عطاء بن حسين أخبره أن أم سلمة أخبرت أنها قربت إلى الرسول صلى الله عليه وسلم جنبا مشويا فأكل منه ثم قام إلى الصلاة يوم توضأ. بباب عبد الله بن الحارث والمغيرة وأبي رافع هذا حديث حسن صحيح غريب من هذا الوجه. باب ما جاء في كراهية الأكل متكئا. حدثنا قتيبة قال حدثنا شريك عن علي بن الأقمر عن أبي جحيفة أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما أنا فلا آكل متكئا. في باب عن علي وعبد الله بن عمر وعبد الله بن عباس هذا حديث حسن صحيح لا نعرفه إلا من حديث علي بن الأقمر. وروى زكريا بن أبي زايدة وسفيان بن سعيد وغير واحد عن علي بن الأقمر هذا الحديث. وروى شعبة عن سفيان الثوري هذا الحديث عن علي بن الأقمر. وما جاء في حب النبي صلى الله عليه وسلم الحلوى العسل. حدثنا سلمة بن شبيب ومحمود بن غيلان وأحمد بن إبراهيم الدورقي قالوا حدثنا أسامة عن هشام بن عروة عن أبي عائشة رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يحب الحلوى والعسل. هذا حديث حسن صحيح غريب وقد رواه علي بن مسلم عن هشام بن عروة وبالحديث كلام أكثر من هذا. باب ما جاء في الدعاء على الجراد. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو النضر هاشم بن القاسم قال حدثنا زياد بن عبد الله بن علاثة عن موسى بن محمد بن إبراهيم التميمي عن أبي عن جابر بن عبد الله بن مالك قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دعا على الجراد قال اللهم أهلك الجراد اقتل كباره وأهلك صغاره وأفسد بيضه واقطع دابره وخذ بأفواههم عن معايشنا وأرزاقنا إنك سميع الدعاء. قال فقال رجل يا رسول الله كيف تدعو على جند من أجناد الله بقطع دابره؟ فقال صلى الله عليه وسلم إنها نثرة حوت في البحر. هذا الحديث في بعض المطبوعات في المكنز وفي الرسالة في الحاشية. باب ما جاء في إكثار المرقة. حدثنا محمد بن عمر بن علي المقدم قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا محمد بن فضاء قال حدثنا أبي عن علقمة بن عبد الله المازني عن أبي أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اشترى أحدكم لحما فليكثر مرقته فإن لم يجد لحما أصاب مرقه واحد اللحمين. وبالباب عن أبي ذر هذا حديث غير نعرف من هذا الوجه من حديث محمد بن فضاء ومحمد بن فضاء والمعبر وقد تكلم بسفيان بن حرب علقمة بن عبد الله وأخو بكر بن عبد الله المزني. حدثنا الحسين بن علي بن أسود البغدادي قال حدثنا عمرو بن محمد العنقزي قال حدثنا إسرائيل عن صالح بن رستم أبي عامر الخرازي عن أبي عمران الجوني عن عبد الله بن الصامت عن أبي ذر أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحقرن أحدكم شيئا من المعروف وإن لم يجد فليلقى أخاه بوجه طليق وإذا اشتريت لحما أو طبخت قدرا فأكثر مرقته واغرف لجارك منه. وقد روى شعبة عن أبي عمران الجوني هذا حديث حسن. باب ما جاء في فضل الثريد. حدثنا محمود بن مثنى قال حدثنا محمود بن جابر قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن مرة الهمداني عن ابي موسى عن ابي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كامل من الرجال كثير ولم يكن من النساء الا مريم بنت عمران وآسية امرأة فرعون وفضل عائشة على النساء كفضل الثريد على سائر الطعام. وفي الباب عن عائشة وأنس هذا حديث حسن. باب ما جاء انهس اللحم نهسا. أخبرنا أحمد بن معين قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عبد الكريم أبي أمية عن عبد الله بن الحارث قال زوجني أبي فدعا ناسا فيهم صفوان بن أمية فقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال انهسوا اللحم ناسا فإنه أهنأ وأمرأ. وفي الباب عن عائشة وأبي هريرة هذا حديث لا نعرفه إلا من حديث عبد الكريم وقد تكلم بعض أهل العلم في عبد الكريم المعلم من قبل حفظه منهم أيوب السختياني. باب ما جاء النبي صلى الله عليه وسلم من الرخصة في قطع اللحم بالسكين. حدثنا محمود بن غيره قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري عن جابر بن عمرو بن أمية الضمري عن أبي أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم احتز من كتف شاة فأكل ثم مضى إلى الصلاة ولم يتوضأ. هذا حديث حسن صحيح. وفي الباب عن المغيرة بن شعبة باب ما جاء في أي اللحم كان أحب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. حدثنا واصل بن عبد الله قال حدثنا محمد بن فضيل عن أبي حيان التيمي عن أبي زرعة عن أبي جرير عن أبي هريرة قال أتي النبي صلى الله عليه وسلم بلحم فدفع إليه الذراع وكان يعجب من هس منها.
وفي الباب عن ابن مسعود وعائشة وعبد الله بن جعفر وابي عبيدة هذا حديث حسن صحيح. وابو حيان اسمه يحيى بن سعيد بن حيان تميم. وابو زرعة بن عمرو بن جرير اسمه هرم. حدثنا حسن بن محمد قال حدثنا يحيى بن عباد ابو عباد قال حدثنا فليح بن سليمان عن عبد الله بن يحيى من ولد عباد بن عبد الله بن زبير عن عبد الله بن زبير عائشة قالت ما كان ذراع حبل اللحم الا رسول الله صلى الله عليه وسلم ولكن كان يجد اللحم الا غبا فكان يعجل اليه لانه اعجلها نضجا. هذا حديث حسن لا نعرفه الا من هذا الوجه. باب ما جاء في الخل. حدثنا الحسن بن عروة قال حدثنا مبارك بن سعيد واخو سفيان بن سعيد الثوري عن سفيان عن ابي الزبير عن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نعم الإدام الخل. حدثنا عبد بن عبد الله الخزاعي البصري قال حدثنا معاذ بن هشام عن سفيان عن محارب بن ذهب عن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نعم الإدام الخل. وفي الباب عن عائشة وأمها وهذا اصح من حديث مبارك بن سعيد. حدثنا محمد بن سعيد بن عسكري البغدادي قال حدثنا يحيى بن حسان قال حدثنا سليمان بن هشام بن عروة عن أبي عن عائشة رضي الله عنها قال نعم الإدام الخل. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال اخبرنا يحيى بن حسان عن سليمان بن هلال فذكر بهذا الاسناد نحوه الا انه قال نعم الإدام او قال الأدم الخل. هذا حديث حسن صحيح غريب من هذا الوجه لا يعرف من حديث هشام بن عروة الا من حديث سليمان بن حدثنا ابو كريم قال حدثنا ابو بكر بن عياش عن ابي حمزة الثمالي عن الشعبي عن ام بنت ابي طالب قالت دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال عندكم شيء فقلت لا الا كسر يابس وخل. وقال صلى الله عليه وسلم قربه فما اقفر بيت من أدم فيه خل. هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه لا نعرفه من حديث من هذا الوجه. وابو حمزة الثمالي اسمه ثابت بن ابي صياد وامه معز بعد علي بن ابي طالب في زمان. وسالت محمدا عن هذا الحديث فقال لا اعرف للشعبي سماعا من اميانه. فقلت ابو حمزة كيف وعندك؟ فقال احمد بن حنبل تكلم فيه وهو عندي مقارب الحديث. باب ما جاء في اكل البطيخ بالرطب. حدثنا عبد بن عبد الله الخزاعي قال حدثنا معاذ بن هشام عن سفيان عن هشام بن عروة عن ابي عائشة ان النبي صلى الله عليه وسلم ياكل البطيخ بالرطب. وفي الباب عن الاسناد حديث حسن غير ما رواه بعض من هشام بن عروة عن ابي عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسل ولم يذكر فيه عن عائشة. وقد روى يزيد بن رومان عن عروة عن عائشة هذا الحديث. باب ما جاء في اكل القثاء بالرطب. حدثنا سفيان بن موسى قال حدثنا ابراهيم بن سعد عن النبي عبد الله بن جعفر قال كان النبي ياكل القثاء بالرطب. هذا حديث حسن صحيح غير ما نعرفه الا من حديث ابراهيم بن سعد. باب ما جاء بشرب ابي حدثنا حسن بن محمد الزعفراني قال حدثنا عبد قال حدثنا احمد بن سلمة قال اخبرنا حميد بن ثابت بن قتادة عن انس ان الناس من عمر تقدم المدينة فاجتووا فبعثهم رسول الله صلى الله عليه وسلم في ابل الصدقه قال اشربوا من البان وابوالها. حديث حسن صحيح غريب من حديث ثابت. وقد روى هذا الحديث من غير وجه عن انس رواه ابو قلابة عن انس وروى سعيد بن ابي عروة عن قتادة عن انس. باب الوضوء قبل طعام بعد. حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا عبد الله بن وهب قال حدثنا قيس بن الربيع حاء وحدثنا قتيبة قال اخبرنا عبد الكريم الجرجاني عن قيس بن الربيع معنى واحد قال عن ابي هشام عن زادان عن سلمان قال قرأت في التوراة إن بركة طعام الوضوء بعده وذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم وأخبرت بما قرأت في التوراة فقال صلى الله عليه وسلم بركة طعام الوضوء قبله والوضوء بعده. وفي الباب عن أنس وأبي هريرة وعن هذا الحديث من حديث قيس بن الربيع وقيس بن الربيع ضعف الحديث وأبو هاشم الرماني اسمه يحيى بن دينار. حدثنا أحمد بن قال حدثنا إسماعيل بن علي وعن ابن عباس صلى الله عليه وسلم خرج من الخلاء قل بين طعام وقال لا أتيكم يقول قال إنما أمرت بالوضوء إذا قمت إلى الصلاة. هذا حديث حسن وقد رواه عمرو بن دينار عن سعيد بن حميد عن ابن عباس قال علي بن المدينة قال يحيى بن سعيد عن سفيان يكره غسل يدي قبل الطعام وكان يكره يوضع الرغيف تحت القصعة. باب ما جاء في اكل الدباء. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليث عن معاذ بن صالح عن ابي طالب قال دخلت على انس مالك وهو كل القرع وهو يقول يا لك شجرة ما حبك الي لحب رسول الله صلى الله عليه وسلم اياه. وفي الباب عن حكيم بن جابر عن ابيه. هذا حديث غريب من هذا الوجه. حدثنا محمد بن المكي وقال حدثنا سفيان قال حدثنا مالك عن اسحاق بن عبد الله بن ابي طلحه عن انس بن مالك قال رايت رسول الله يتبع الصحابه يعني الدباء فلا زال حلو. هذا حديث حسن صحيح قد روى هذا الحديث من غير وجه عن انس مالك روى انه راى الدباء بين يدي رسول الله فقيل ما هذا فقال هذا الدباء نكثره في طعامنا. وما جاء في زيد حدثنا يحيى موسى قال حدثنا عبد الرزاق عن زيد بن اسلم عن ابي انه عمر بن الخطاب قال قال صلى الله عليه وسلم كل زيت ودهن وفنه شجره مباركه. هذا حديث لا يعرفه الا من حديث عبد الرزاق وكان عبد الرزاق يضطرب الى هذا الحديث وربما ذكر فيه عن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم وربما رواه عن الشك وقال احسبه عن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم وربما قال عن زيد بن اسلم عن ابي عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسل. حدثنا ابو داود سليمان بن عبد قال حدثنا عبد الرزاق عن عمر عن زيد بن اسلم عن ابي عن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر محمد الكري عن عمر حدثنا محمود غير قال حدثنا ابو حمد الزبير عن ابن نعيم قال حدثنا عن عبد الله بن عيسى عن رجل قال لا اعطى من اشياء عن النبي زيد قال النبي صلى الله عليه وسلم كلوا من الزيت والدهن بمنه شجره مباركه. هذا حديث غريب من هذا الوجه ما يعرفه من حديث عبد الله بن سعد ما جاب لكن عن الملوك والعيال حدثنا نصر بن علي قال حدثنا سفيان عن اسماعيل بن ابي خالد عن ابي هريره يخبر من ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا كان أحدكم خادمه طعامه حره ودخانه فليأخذ بيده فليقعده معه فإن أبى فليأخذ لقمة فليقعده. هذا حديث حسن صحيح. وأبو خالد والد إسماعيل اسمه سعد. باب ما جاء في فضل الطعام. حدثنا يوسف محمد قال حدثنا عثمان بن عبد الرحمن الجمحي عن محمد بن زياد عن أبي هريرة عن النبي قال شو سنة وطعم الطعام واضرب الهام وتورد الجنان. وبالباب عن عبد الله بن عمرو وابن عمر وانس بن عبد الله بن سلام بن عبد الرحمن بن عائشة وشريح بن هاني عن أبي. هذا حديث حسن صحيح غريب من حديث ابن زياد عن أبي هريرة. حدثنا نادر قال حدثنا أبو الأحوص عن عطاء بن السابع عن أبيه عن عبد الله بن عمرو قال قال رسول الله عبد الرحمن
الرحمن وأطعموا طعام وافشوا السلام تدخلوا الجنة بسلام. حديث حسن صحيح. وما جاء في فضل للعشاء. حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا محمود بن علي الكوفي قال حدثنا عباس بن عبد الرحمن القرشي عن عبد الملك بن حلاق عن قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تعشوا ولا بكف من خشب فإن ترك العشاء مهرمة. هذا حديث منكر لا نعرفه الا من هذا الوجه. عباس تضعف الحديث عبد الملك بن حلاق مجهول. باب ما جاء في التسمية على الطعام. حدثنا عبد الله بن الصباح الهاشمي قال حدثنا عبد الأعلى بن هشام بن عروة عن أبي عمرو بن أبي سلمة أنه دخل على رسول الله عنده طعام قال الدنيا بني فسلم وكل بيمينك وكل بيمينك. وقد روي عن هشام بن عروة عن وأبي وجزة السعدي عن رجل من مزينة عن عمر بن سلمة وقال اختلف أصحاب هشام بن عروة في رواية هذا الحديث. وأبو وجزة السعدي اسمه يزيد بن عبيد. حدثنا محمد بن شاق حدثنا عبد بن فضل عن عبد الملك بن أبي السوية بن الذيل قال حدثني عبيد الله بن عكراش عن أبي عكراش بن دويل قال بعثني بن مرة بن عبيد بصدقات أموالهم إلى الرسول صلى الله عليه وسلم. قدمت المدينة فوجدت جالسا من المهاجرين ثم قال أخذ بيدي منطلق به إلى بيت أم سلمة فقال هل من طعام فأتينا بجفنة كثيرة الثريد والوذر فأقبلنا نأكل منها فخبطت بيدي في نواحيها. وأكل رسول الله صلى الله عليه وسلم من بين يديه فقبض بيده اليسرى على يده اليمنى ثم قال عكراش كل من موضع واحد فإنه طعام واحد. ثم أتينا بطبق فيه ألوان التمر أو قال رطب شك عبيد الله فجعلت أكل من بين يدي وجعلت يد الرسول صلى الله عليه وسلم بطبق قال يا عكراش كل من حيث شئت فإنه غير لون واحد. ثم أتينا بماء فغسل رسول الله يديه ومسح بلل كفيه ومسح ببل كفيه وجهه وذراعيه ورأسه وقال عكراش هذا الوضوء من غير نار. هذا حديث غريب لا نعرف الا من حديث العالم من فضل فرد العلو بهذا الحديث. وفي الحديث قصه قوله ولا يعرف العكراش عن النبي صلى الله عليه وسلم الا هذا الحديث. حدثنا ابو بكر بن محمد بن ابي قال حدثنا وكيع عن هشام بن الدستوائي عن بدر بن يسرة عن العقيلي عن عبد الله بن عبيد بن عمير عن ام كلثوم عن عائشه رضي الله عنها قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا اكل احدكم طعاما فليقل بسم الله فنسي في اول فليقل بسم الله اول واخره. وبهذا الاسناد عن عائشه قالت كان الرسول صلى الله عليه وسلم ياكل طعاما في سته من اصحابه فجاء اعرابي فاكل بلقمتين فقال الرسول صلى الله عليه وسلم انه لو سمى لكفاكم. هذا حديث حسن صحيح. ما جاء في كراهه البيتوت وفي يده ريح غمر. حدثنا احمد بن قال حدثنا يعقوب بن الوليد المدني قال عن ابن ابي ذئب عن المقبري عن ابي هريره قال قال الشيطان جساس دحاس فاحذروه على انفسكم من بات وفي يده ريح غمر فاصابه شيء فلا يلومن الا نفسه. هذا حديث غريب من هذا الرجل قد روي من حديث سهيل بن ابي صالح عن ابي هريره رضي الله عنه. حدثنا محمد بن اسحاق ابو بكر البغدادي قال حدثنا محمد بن جعفر المدائني قال حدثنا منصور بن ابي الاسود عن الاعمش عن ابي صالح عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من بات وفي يده غمر فاصابه شيء فلا يلومن الا نفسه. هذا حديث حسن غريب لا نعرفه من حديث الأعمش إلا من هذا الوجه. آخر كتاب الأطعمة. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. بالدعوة نحيا.